منوعات الراديو حصريات درامية. أهلا يا أستاذ كمال، جيت في وقتك. والله أنا قلت ضروري أشوفك قبل ما تخرج لشغلك. شغل؟ شغل إيه يا أستاذ كمال؟ أنا مش في نيتي أروح الشغل النهاردة. ليه بس يا أستاذ شوقي ليه؟ ليه؟ مش عارف ليه؟ أنت برضو اللي بتسأل. والله أنا شايف إن الموضوع عادي خالص. عادي؟ إزاي؟ دي النيابة بعتتلي، ووكيل النيابة كمان اتصل بيا تليفونيا. نفس الشيء حصل معايا، جاني شاويش من النيابة بإشارة استدعاء، وبعدها ب10 دقايق تقريبا اتصل بيا وكيل النيابة شخصيا. والعمل دلوقتي؟ مالك مكبر الحكاية في دماغك بالشكل ده؟ ديتها أجازة من الشركة النهاردة. يا أستاذ كمال، يا أستاذ كمال، أنا عمري ما دخلت قسم بوليس، لا شاكي ولا مشكو في حقه. عمري ما وقفت قدام النيابة، واديني فوق 40 وعمري ما دخلت محكمة. يعني احنا بقى اللي أرباب سوابق وبنطلع من الاسم على النيابة على المحكمة؟ أستاذ كمال، أنا ما أقصدش. شوف، طول ما الإنسان عايش على ظهر الأرض وطول ما بيحتك بالناس بيبقى عرضة إنه يدخل الأماكن دي. احنا في الشركة عرضة لإننا نختلف مع أي حد. طول عمري أنا في حالي، باجي على نفسي في أحيان كتيرة عشان ما ادخلش الأماكن دي، وانت عارف كده كويس. عارف أنا إزاي بتعامل مع الموظفين زملائي في الشركة. الشاي يا بابا. صباح الخير يا أنكل كمال. أهلا، صباح الخير يا حبيبتي. يلا يا سمير، يلا البسي ووصلي اخواتك المدرسة. وحضرتك مش عايز حاجة تانية؟ لا، بس وانت خارجة من المدرسة لازم تفوتي تجيبي اخواتك. حاضر يا بابا. اتفضل الشاي يا أستاذ كمال. شكرا يا سيدي، أنا قلت أفوت عليك وهو نروح النيابة سوا. الحمد لله، أهو مروحك معايا بيريحني ويهديني شوية. اسمح لي يا أستاذ شوقي، اسمح لي، أنت مكبر المسألة حبتي. جايز. أنت عارف إن تجربتي في الحياة علمتني إزاي أبعد عن المشاكل والصراعات، علمتني أختار أصدقائي بدقة بالغة. ويمكن حضرتك ملاحظ قد إيه أنا قافل على نفسي، نادر لما حد بيزورني، نادر لما بزور حد. منطقة المعادي كلها معرفش فيها غير حضرتك والأستاذ فكري. ويمكن بحكم الجيرة بس. تقصد إيه يا أستاذ كمال؟ قصدي يعني بحكم إن فيلتي جنب فيلتك وفيلة الأستاذ فكري جنبنا إحنا الاتنين لا، مش كده وبس. التجربة أكدت لي إنكم جيران ممتازين. شكرا يا أستاذ شوقي. بس أنا ما خبيش عليك، ما شفتش النوم طول الليل. ليه بس؟ المشكلة الخطيرة اللي بيواجهها الأستاذ فكري. الله يكون في عونه. أنا مش عارف هروح أقول إيه في النيابة. تقول اللي أنت شفته، ودي عايزة سؤال دي يا أستاذ شوقي. ما هو بس إيه؟ اللي شفناه ممكن يضر الأستاذ فكري ويمكن يفيده. جالك منين؟ إيه؟ أنت بتقول إيه يا أستاذ كمال؟ اللي شفناه بالملي لازم يتقال. دي شهادة يا أخي، شهادة يا أستاذ شوقي، يوم القيامة هنتحاسب عليها. والأستاذ فكري مسؤول عن الدفاع. أيوة، يدافع عن نفسه. محدش عارف الحقيقة غير ربنا. أكيد البوليس هيوصل للحقيقة. يا ترى صحيح مرات الأستاذ فكري هربت من حياتها معاه، ولا اللي شفناه بعينينا وسمعناه بودنا كان حقيقة؟ ربنا يستر يا محاسن. ومالك متاخده كده ليه؟ انت عارفه ان شوقي جوزي مش بتاع مشاكل. مشاكل ايه بس؟ كفل الشر، هو مش طرف في الموضوع ولا كمال جوزي طرف، دول شهود. وكيل النيابه هياخد اقوالهم وسلامتها ام حسن وسلامته الواد حسن. مش يمكن التحقيق يطول وكل ساعه والتانيه النيابه تبعت لهم؟ وماله يا اختي، اهم بيغيروا هوا هما الاتنين ويقولوا الكلمتين اللي ربنا يقدرهم عليهم ويمضوا على اقوالهم، والسلام عليكم. وعليكم السلام. يا عالم انت فين دلوقتي يا سامية؟ عايشة ولا ايه يا سناء؟ الحكاية واضحة زي الشمس. قصدك ايه يا محاسن؟ سامية تعيش انتي وبكرة تقولي محاسن ايه. يعني ضروري كان في خلافات بينها وبين فكري جوزها. ايوه بس احنا يعني جيران مش كده، ويمكن عارفين كل حاجة عن بعض. وعمرنا ما حسينا بأي مشاكل بينها وبين الأستاذ فكري جوزها.
ده احنا كل ليلة نسهر مع بعض، يا عندكم في الفيلا يا عندهم يا عندنا، ومش ممكن يكون في خلافات بين ست سامية وفكري احنا ما نعرفهاش. قال يا خبر بفلوس بكرة يبقى ببلاش. اهو التحقيق هيكشف عن كل حاجة. لكن ايه يا محاسن؟ تعالي نفكر سوا. تعالي نرجع ليوم الخميس بالليل لما كنا سهرانين عندهم في الجنينة، وأمس كمال جوزي زي عادته يلعب فكري ماتش طاولة، وشوقي جوزي قام معاهم يتفرج على لعبهم زي عادته، وزي عادتهم قعدوا في ركن في الجنينة، وسابونا احنا التلاتة ندردش مع بعض. انت حسيتي في الليلة دي بأي تغيير على سامية؟ أبدا. أنا كمان ما لاحظتش عليها أي تغيير. كانت بتضحك زي عادتها وما كانش فيه أي حاجة ملفتة للنظر. يبقى هتهرب من حياتها مع جوزها ليه؟ طيب وهربت امتى؟ احنا مشينا من عندهم الساعة 12:30 بالليل. على رأيك دي سهرة الخميس، والجمعة كان صباح أجازة. شوقي جوزي بيقول إن الأستاذ فكري كان طبيعي هو كمان. نفس الكلام اللي قاله كمال جوزي. لا بقى، الحكاية فيها سر احنا ما نعرفهوش يا محاسن. سر ايه؟ دي كل حاجة قدام عينينا. قصدك ايه؟ ما كانش فيها أي تغيير لا على سامية ولا على جوزها. وده معناه إن سامية ما هربتش زي ما بيقول جوزها. إذا كان الأستاذ فكري بيقول في البلاغ إنه صبح الصبح ما لقاهاش في البيت، وكمان اكتشف إن بعض ملابسها مش موجودة، وغير كده كمان لقى شنطة من شنط الهدوم الكبيرة مش موجودة. يعني إيه؟ الشاطر حسن جه خطفها بشنطة هدومها وخدها على بساط الريح وطار. أستاذ شوقي، ايوه. قلت لي من شوية إن الأستاذ كمال فات عليك الصبح. ايوه حصل يا فندم. وطبعا جيتوا سوا من الفيلا لغاية هنا. تمام يا فندم، حصل. أستاذ شوقي، انتوا طبعا ناس متعلمين ومثقفين وضروري عارفين أهمية مساعدة العدالة. ده صحيح يا فندم. كويس. أقدر أعرف الحوار اللي دار بينك وبين الأستاذ كمال طول الطريق من الفيلا لغاية مقر النيابة؟ إيه؟ تقصد إيه يا فندم؟ يعني عايز أعرف حديثك مع الأستاذ كمال من ساعة ما جالك الفيلا الصبح لغاية ما وصلتوا لمقر النيابة. يا فندم، الأستاذ كمال بحث الموضوع معايا وبحثته معاه وقررنا. قررتم إيه؟ نقول الحقيقة بالتفصيل. احنا ما احناش طرف في الموضوع. ايوه طبعا، انا عارف كويس انكم مش اطراف. احنا شهود، والشهادة هنسأل عنها يوم القيامة. يعني افهم من كده بقى ان الحقيقة كاملة هنسمعها منك انت والاستاذ كمال. اكيد يا فندم، احنا اتفقنا على كده. طيب اتفضل استريح. متشكر يا فندم. سيجارة يا أستاذ شوقي؟ لا متشكر، أنا بقى ما بدخنش ولا بشرب أي حاجة. أنا آخر استقامة من البيت للشغل ومن الشغل للبيت. وكمان أنا عمري ما اختلفت مع حد ولا حد اختلف معايا. أنا عمري ما دخلت قسم بوليس ولا محكمة. دي أول مرة يا فندم أدخل فيها النيابة. شرفتنا يا أستاذ شوقي، شرفتنا قوي قوي. طيب فنجان قهوة؟ وأنا ولا بشرب قهوة حتى. هما كوبايتين شاي اللي بشربهم في اليوم، كوباية الصبح والتانية بعد المغرب. ما اجيبلكش كوباية شاي كمان تبقى تالتة؟ لا يا فندم، مش ممكن اتلتهم. يا ده انت باين عليك مهتم بصحتك ومنظم حياتك تمام. ونادر لما حد بيزورني ولا بزور حد. ليه؟ إلا ليه؟ قصدي يعني أصل العلاقات أيوة كلها مشاكل، وأنا بقى مش بتاع مشاكل. أيوة. بقالي في حي المعادي 12 سنة. معرفش في الحي كله غير الأستاذ كمال والأستاذ فكري. الاتنين دول بس؟ طيب يعني ممكن أعرف إزاي نشأت الصداقة بينكم أنتم التلاتة؟
دي بقى علاقة يرجع تاريخها من يوم ما بنيت الفيلا بتاعتي جنبهم. كويس. من كام سنة؟ من حوالي 13 سنة. أيوة 13 سنة. بس العلاقة توطدت بيني وبينهم، وبقينا بنسهر سوا وبنزور بعض من حوالي 9 سنين. 9 سنين مش شوية أبدا. لا مش شوية طبعا. يبقى ضروري بقى تكون عرفت طبيعة العلاقة بين الأستاذ فكري وبين مدام سامية مراته. وهم كمان عرفوا كل حاجة تقريبا عني أنا ومراتي وولادي. عال. ونفس الشيء طبعا بالنسبة للأستاذ كمال، مش كده؟ تمام يا فندم. كويس. والست بتاعتي صديقة لمدام محاسن حرم الأستاذ كمال، وفي نفس الوقت صديقة لمدام سامية حرم الأستاذ فكري. يعني صداقة عائلية بين الأزواج الثلاثة وبين الستات الثلاثة كمان. أيوة يا فندم تمام. عال أوي. طيب بقى يا أستاذ شوقي. أيوة. أرجوك يعني أنا عايزك بدقة تحكي لي إيه اللي حصل يوم الخميس. اللي حصل يوم الخميس؟ أيوة. هو يوم الخميس كنا سهرانين عند الأستاذ فكري في الفيلا بتاعته، سهرة عادية يعني. كان بيلعب ماتش طاولة مع الأستاذ كمال، أنا كنت متفرج. ما لفتش نظركم أي شيء غريب في الليلة دي؟ غريب؟ زي إيه يا فندم؟ يعني شخص غريب، تصرف غريب. لا أبدا ما حصلش. سهرنا عادي خالص مع بعض، والسهرة انفضت الساعة 12:30 بالليل. وقمنا روحنا أنا ومراتي وولادي والأستاذ كمال ومراته. وبعدين حوالي الساعة 2:30 صباحا. أيوة. اتهيألي إن في حد بيصرخ. حد بيصرخ؟ أيوة. قمت من السرير جري. بصيت من ورا الشباك بتاعي اللي بيكشف جنينة الأستاذ فكري. شفت إيه؟ نور أوضة من الأوض انقاد وانطفى على طول. وبعدين لقيت جرس التليفون بيضرب. مين اللي اتصل بيك؟ الأستاذ كمال. اتهيأله هو كمان إنه سمع حد بيصرخ. وبعدين أنا خدت التليفون. أيوة. ووقفت ورا الشباك أراقب. وبرضه الأستاذ كمال عمل نفس الشيء. والخط مفتوح بينكم؟ أيوة. وبعدين بعد شوية شفنا واحد لابس بلطو أكيد مش بتاعه. أيوة. بلطو كبير مش مقاسه، ولافف دماغه. أيوة. وملتم وشه، وشايل شوال كبير شايله على ظهره. وبعدين كان معاه فاس كبيرة، والظاهر إنه كان موضب حفرة في جنينة الأستاذ فكري قبل كده. بتقول حفرة؟ أيوة. ما حفرش كتير، وبسرعة حط الشوال في الحفرة وردم عليه التراب. مين هو الشخص ده؟ العلم عند الله يا سيادة المحقق. شكله العام، طوله مثلا ما كانش طول الأستاذ فكري؟ فكري؟ لا ما أظنش يا فندم. نفس اللي شفته ده شافه الأستاذ كمال؟ التليفون في إيدينا وبنتصل ببعض، السكة مفتوحة. اللي شفته ده شافه الأستاذ كمال. وطبعا تقدر بالتالي ترشدنا على مكان الحفرة يا أستاذ شوقي. بس يعني مش عارف لو عملت كده هيزعل مني الأستاذ فكري ولا إيه؟ يعني أكيد مش هيزعل، الراجل عايز يعرف مراته راحت فين. لكن قول لي يا أستاذ شوقي. أفندم. ما حاولتش لا أنت ولا الأستاذ كمال تتصلوا تليفونيا بالأستاذ فكري؟ طلبناه إحنا الاتنين أكتر من مرة، كانت السكة مشغولة، أكيد كانت سماعة التليفون مرفوعة. يعني الجاني كان لابس بلطو مقاسه كبير؟ أعتقد إنه مش بتاعه يا فندم. أستاذ شوقي، أستاذ كمال، إذا سمحتم مع الشاويش والقوة اللي معاه علشان توروهم مكان الحفر فين. الحفر؟ أيوه، القوة هتحفر في المكان اللي هيحددوه. وانت يا أستاذ فكري معايا بقى. على فين يا فندم؟ هنقعد جوه الفيلا
عايز ادردش مع سيادتك شويه. ايوه يا فندم، بس دول هيحفروا في الجنينه. ايوه، عندك مانع؟ بس والزرع يا فندم والورود والزهور. الله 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 الله، انت خايف على الورود والزهور ومش خايف على مراتك؟ دي خساير يا فندم، خساير. احنا يا سيدي هنتحمل كل الخسائر. الجنينه هنرجعها لك زي ما كانت. معقول هترجعوها زي ما كانت؟ قول لي يا استاذ فكري. نعم. ايه اللي خلاك تغرق الجنينه ميه بالشكل ده؟ ودي عايزه سؤال يا فندم؟ برو الزرع. بس الميه كتيره بالشكل ده، دي ممكن تموت الزرع. ايوه، اصل ايه؟ انا اصلي نسيت الحنفيه الكبيره مفتوحه وهي اللي غرقت الجنينه. طيب، يلا بينا نقعد جوه الفيلا سوا. يا خبر، ضروري هيلاقوا الشوال اللي اندفن في الجنينه. العالم ربنا. اللي يجنن ان الاستاذ فكري ما عندوش اي فكره عن اللي حصل. معقولة برضه ما عندوش فكرة؟ الأستاذ فكري بيؤكد إنه كان في سابع نومة ولا حس بأي حركة جوه الفيلا. غريبه، يكونش الجنايني. عم عبده مش ممكن، ده راجل طيب ويعرف ربنا. الغريبه انهم لغايه دلوقتي ما وصلوش لحاجه. فعلا دول حفروا حفرة كبيرة مكان ما قلنا لهم. طب مش جايز الشخص الغريب ده رجع تاني شال الشوال من مكانه ودفنه في حته تانيه في الجنينه؟ جايز، مش بعيد يا استاذ كمال. وجايز برضه خد الشوال باللي فيه وخرج من الفيلا ودفنه في مكان تاني. كل شيء جايز يا أستاذ شوقي. لكن هم ما لقيوش حاجه في المكان اللي حددناه لهم. يبقى لازم يفحتوا الجنينة كلها. أكيد الشوال اتنقل من مكان. انت الوحيد اللي ممكن توصلنا للحقيقه يا استاذ فكري. انا مش متاخر يا فندم، لكن لزومه ايه ده كله؟ القرايب وقرايب القرايب وعناوينهم، ده هيبقى ازعاج لهم بدون مبرر. هو البحث عن مراتك ومحاوله الوصول للحقيقه ده مش مبرر يهمك؟ فعلا، لكن انا شايف ان التحريات اللي حضرتك عايز تعملها فيها ازعاج كمان لقرايبي وقرايبها. اطمن، احنا تحرياتنا بتتم بهدوء، محدش بيحس بيها. تمام يا فندم. ايوه يا شاويش مصطفى، وصلتم لحاجه؟ ابدا يا فندم، حفرنا في المكان اللي حدده الاستاذ كمال والاستاذ شوقي، والحفر وصل لغايه ما الميه طلعت من الارض. الحفر يستمر يا شاويش مصطفى، ولو ادى الامر لحفر الجنينه كلها. حفر الجنينه كلها؟ لكن يا فندم، ما لكنش يا استاذ فكري. بالشكل ده الجنينه هتعدم يا فندم. قلت لك يا استاذ فكري اطمن، احنا مسؤولين عن اعاده كل شيء زي ما كان عليه. استاذ فكري. يا فندم، ممكن تيجي هنا شويه؟ ايوه. تعال. اللي على السجاده دي مش بقعه دم؟ ايوه فعلا، اصل ايدي كانت جرحت وانا ببري القلم، وبقعه الدم وقعت من ايدي على السجاده. ممكن اعرف امتى الحكايه دي حصلت؟ من حوالي 10-15 يوم كده. 10-15 يوم؟ ايوه. استاذ فكري، انت متاكد من الكلام ده؟ طبعا ايوه يا فندم، طبعا متاكد. دي ايدي انا اللي اتجرحت. الله، ده في بقعه تانية كمان اهي وعلى السجاده برضو. مؤكد برضو من ايدي. تعال شوفها كده. مش دم ده برضو؟ ايوه، ولسه اثره باين في كف ايده. وشوف يا فندم، ده باين عليه كان جرح كبير قوي قوي قوي. اظن واضح مكانه يا فندم. وريني ايدك كويس كده. اتفضل. استاذ فكري، من مصلحتك انك تكون واضح معايا ووضوح كامل. اكتر من كده يا فندم؟ اوعى تكذب يا استاذ فكري. اي كذبة في اقوالك تثبت ضدك هتعرضك لاخطار كبيرة قوي قوي قوي. انا عارف يا فندم طبعا. تأكد ان احنا هنعرف اذا كانوا بقعتين الدم اللي على السجادة دول من دمك فعلا، ولا تقصد ايه يا فندم؟ ولا من دم المجني عليها. تمام يا فندم. ايوه يا شاويش مصطفى، تعالى. لقيتوا ايه؟ لقينا الشوال المدفون في ارض الجنينه يا فندم. ايه رايك يا استاذ فكري؟ مش معقول، مش ممكن، مستحيل حد يكون قتل مراتي ودفنها في الجنينه.
طلعت الشوال من الحفرة يا شاويش مصطفى؟ لا يا فندم، منتظرين اوامر سيادتك. قدامي يا استاذ فكري. يا فندم انا يا فندم. ايه عايز تقول ايه؟ انا هتجنن. مستحيل تكون سامية مراتي اتقتلت. طب قدامي وهتشوف بعينيك. شاويش مصطفى. يا فندم. اسبقنا، خليهم يطلعوا الشوال من الحفرة. حاضر يا فندم. وخد معاك الاستاذ كمال والاستاذ شوقي كمان. حاضر يا فندم. طلعوا الشوال من الحفرة. بايدك معايا يا متولي. هوب. الله، ايه ده الشوال خفيف. شوف بقى ايه اللي جواه يا شاويش مصطفى. حاضر يا فندم. الله، دي نشارة خشب يا فندم. وايه تاني يا شاويش مصطفى؟ في قطة مقتولة يا فندم. ايه؟ لا مش كده ابدا يا استاذ فكري، مش كده ابدا. الله، ايه ده يا اخي؟ انا ملاحظ انك بتدينا معلومات بالقطاره. ليه بس يا فندم؟ ايه اللي مخلي حضرتك تعتقد الاعتقاد ده؟ ليه ما قلتليش في دردشتك معايا قبل كده ان المدام كان عندها قطه؟ انا ما فكرتش نهائي في حكايه القطه دي يا فندم. ولما القطه اختفت ما لاحظتش؟ انا احيانا بقعد باليومين ما بشوفش القطه دي. والسبب؟ القطه عارفه مكانها في البلكونه القبليه، وانا بقى عاده ما بقفش في البلكونه دي. وطبعا اللي قتل مدام سامية كان لازم يقتل القطة. حقيقي ده مجرم ذكي جدا. وكان لازم ليه يا فندم؟ الاستاذ فكري قول لنا ليه. انا ما اعرفش يا فندم. ليه؟ لسبب بسيط لا يمكن يغيب عن ذكائك. بشرف يا فندم اعرف. اكيد المجرم اللي قتل مدام سامية كان لازم يقتل القطة كمان. القطة او الكلب ممكن يكشفوا عن مكان الجريمة. لا مؤاخذة يا فندم، انا نسيت اقول حاجة في التحقيق. نسيت تقول ايه يا استاذ كمال؟ ايوه يا فندم، في راجل جنايني بيجينا احنا التلاتة يوم كل اسبوع. بيرعى الاشجار والزهور اللي في الجناين التلاتة. ده راجل غلبان وفي حاله، هتوديه في داهية هو كمان يا اخي. انا ملاحظ يا استاذ فكري انك متحامل عليا انا والاستاذ شوقي. احنا ما غلطناش في حاجة يا استاذ فكري. ما غلطوش. الجنينة عدمت كلها او منزلين فيها حفر. عجبكم كده بقى؟ ما احنا برضو وصلنا الخيط يا استاذ فكري. خيط ايه يا فندم؟ القطة. انا متأكد ان مراتي هربت بشنطة هدومها، الواقع بيقول كده. طب مش جايز تكون راحت الشقة التانية؟ شقة تانية؟ انا رحت بنفسي الشقة التانية ما لقيتهاش اي اثر هناك. الله، لكن انت ما قلتليش على الشقة التانية دي يا استاذ فكري. مش بقول لك انت بتدينا المعلومات بالقطارة؟ يا محاسن بلاش الظن السيء ده، حرام عليكي، بطلي سوء نية بقى. اصلها حاجه تجنن يا كمال. ولا تجنن ولا حاجة، انت اللي دايما تعملي من حبة قبة. طيب بكره كلامي يتحقق بالحرف الواحد يا كمال. بكره تشوف. هشوف ايه بس؟ اللي قتل القطه هو اللي قتل سامية. يا ست افهميني. القطة في دليل مادي بيأكد انها اتقتلت، واللي قتلها ضربها بآلة حادة على دماغها، وده واضح ولا يقبل المناقشة. يعني ايه؟ يعني مستحيل هنكتشف بعد كده ان قطة سامية لسه عايشة، لان الدليل المادي بيقول انها ماتت، والاستاذ فكري اتعرف على القطة واقر انها قطة مراته. واضح؟ لكن ايه؟ سامية مرات الاستاذ فكري محدش عارف لغاية دلوقتي هي لسه عايشة ولا ماتت. الواقع والدليل المادي بيقول انها ماتت. لا بلاش التسرع. اختفاء جزء من ملابسها، واختفاء شنطة من شنط الهدوم الكبيرة، ونوم الزوج وصحيانه الصبح ما لقاش مراته، ومروحه للنيابة وتقديمه بلاغ باختفاء مراته، كل دي أدلة مادية بتقول إن سامية ما زالت على قيد الحياة. أستاذ فكري، أنا سبق قبل كده قلت لك إنك بتدينا المعلومات بالقطارة، وده معناه إنك مسؤول مسؤولية كاملة عن اختفاء مراتك. أنا؟ أيوه. وإذا استمريت على الوضع ده أنا هضطر أتخذ إجراءات ضدك. يا فندم، أنا شايف إن حضرتك ماشي في طريق بتعتمد فيه على حواسك. يعني إيه؟ يعني حضرتك مصمم على إن سامية مراتي اتقتلت. كل الوقائع والأدلة المادية بتقول إنها اتقتلت، وبتقول كمان إن القاتل الوحيد هو أنت.
حضرتك متسرع يا فندم، واكيد الايام هتثبت غير كده. مين اللي قتل القطه؟ مين اللي فحت ودفنها في الجنينه؟ العلم عند الله، لكن بقى لكن ايه؟ اظن واضح ان اللي قتل القطه ودفنها شخص تاني مش انا. ايه الدليل على كده؟ شهاده الشهود. الاستاذ كمال والاستاذ شوقي اكدوا لحضرتك انه شخص غريب ولابس بالطو كبير، واضح انه مش بتاعه، بالاضافه الى انه مخبي وشه وملثم. مش بعيد تكون انت. انا؟ طيب انا عارف ان مراتي معلقه سلسله ذهب في رقبه القطه، ولقينا السلسله في رقبه القطه مدفونه بيها. دي سلسله النهارده يعني ما يقلش كمان عن 300 جنيه. يعني معقول يعني لو انا اللي قتلت القطه ودفنتها في الجنينه، معقول يعني هدفن معاها سلسله ذهب غاليه بالشكل ده؟ ومش معقول ليه؟ علشان تضلل البوليس. امال عمليه تمويه. واختفاء جزء من ملابسها وشنطه الهدوم دي برضو تمويه. استاذ فكري، تقدر تقول لي ليه تعمدت تخفي مساله جوازك الاولاني؟ انا ما تعمدتش، انا محروم من التركيز، مش قادر اركز. واحد نايم في امانه الله ومراته نايمه جنبه، يصبح الصبح يكتشف ان مراته اختفت في ظروف غامضه لا يعلم عنها شيء. ضروري بقى يعني ايه؟ ضروري عقل وشت يا فندم، ضروري تفوتوا حاجات. ثم انا ملاحظ ان حضرتك عايز تعرف كل صغيره وكبيره عني. وهو ده المفروض طبعا. انا ما عنديش مانع يعني اقفل على نفسي واقعد اكتب لك قصه حياتي من يوم ما اتولدت لغايه النهارده. استاذ فكري ارجوك ما تحاولش تتوه النيابه معاك. انت قتلت ساميه مراتك علشان تفسد بوليصه التامين اللي انت تعهدت بيها كشرط من شروطها علشان توافق على جوازها منك. يعني معقولة ارتكب جريمة عشان سبب زي ده؟ دول 20,000 جنيه يا استاذ فكري، مبلغ كبير مش هين، خصوصا كمان اذا عرفنا ان احوال شركة التجارة الداخلية في تدهور مالي وعلى وشك الافلاس. يا فندم مش ممكن ارتكب جريمة عشان اسباب واهية بالشكل ده. الله. افلاس الشركة مش سبب واهي يا سيد فكري. يا سيدي دي شركة تجارية، والتجارة معروف انها عرضة للخسارة قبل المكسب، وده معناه اكتر من مرة تعرضت الشركة للافلاس قبل كده. تقدر حضرتك ترجع لدفاتر الحسابات في السنين اللي فاتت. كنت بتعمل ايه؟ اللي ربنا قدرني عليه بقى، ده موضوع ممكن اثبته لحضرتك بالادله وبالارقام كمان، لكن ما حصلش ابدا اني فكرت في ارتكاب جريمه علشان انقذ الشركه من الافلاس. ثم ايه يا استاذ فكري؟ ثم انا لازلت مصمم ان مراتي اختفت، هربت من البيت. الله. ولازلت مصمم كمان على انها لسه عايشه. وعرفت ازاي انها لسه عايشه على قيد الحياه يعني؟ عرفت ازاي؟ ايوه، قلبي واحساسي بيقولوا كده، قلبي واحساسي، والحمد لله بقعتين الدم اللي كانوا على السجاده اهو التحليل اثبت انهم من نفس فصيله دمي انا. ما هو انا افراجي عن فكري وتقفيلي للمحضر بالشكل ده قدامه مش معناها انه هيفلت يا حضرة الضابط. هو فهم كده برضه. ما انا برضه تعمدت افهمه كده، لكن المراقبة تفضل مستمرة. لكن تفتكر حضرتك ان فكري هو المتهم الوحيد؟ واذا كان ليه شركاء في الجريمة ضروري هيظهروا. سيادتك قريت الاعلان اللي عمله فكري في الجورنال؟ اعلان عن ايه؟ محتاج طباخ ودادة في البيت. وريني كده. رجل اعمال مقيم في المعادي يعلن عن وظيفة طباخ ودادة للقيام بشؤون البيت، تحدد المقابلة بعد الاتصال التليفوني. طب تعرف بقى ان دي فرصة عظيمة ومش لازم تفلت مننا ابدا. انا فكرت فيها. عال، هيبقى هايل كمان لو كانت الدادة والطباخ من طرفنا. بس اللي زي فكري محتاج مجهود. هو بيني وبينك عقلية.
لكن مسيره طب. المهم احنا عاوزينه يشعر بالامان التام والاطمئنان، مش عايزين الشك يلعب جواه. من الناحية دي يا فندم فكري ما شافنيش قبل كده. يعني ايه ما شافكش؟ يعني تقصد ايه يا حضرة الرائد؟ انا بعرف اطبخ كويس، ها؟ وممكن اتقدم للوظيفة ديت. بتعرف تطبخ؟ والله هايل. كويس قوي قوي، هي فكرة عظيمة. بس بقى يلزمك واحد محل ثقة فكري يزكيك عنده، ويلزمك كمان قصة محبوكة عن أصلك وفصلك، والأهم من ده كله طبعا البطاقة الشخصية اللي مكتوب فيها إن الوظيفة طباخ. كل ده ما تحملش همه. فكري رجل أعمال منظم ودقيق للغاية، وده بيؤكد وجهة نظري في النوعية دي من الناس. تقصد ايه يا فندم؟ النوع ده نظامهم ودقتهم بتبقى عنوان لأي عمل يقوموا بيه. لولا تزكية الأستاذ عبد المحسن المحامي عمره ما كان قبل يشغلني عنده. ولغاية دلوقتي ما لقاش دادا؟ هو صرف نظر عن الدادا. العلاقة بينه وبينه دلوقتي طيبة للغاية، وانا تقريبا بقوم كمان بجزء من عمل الدادا. افهم من كده انه بقى بيثق فيك. يمكن الثقة ما تحصلش في يوم وليلة، دي مسألة وقت، وجايز بعد كده تحصل صداقة بيني وبينه. طب ايه ملاحظاتك عليه في اليومين دول؟ مفيش حاجة ملفتة للنظر غير حاجة واحدة بس. ايه هي؟ الأستاذ كمال والأستاذ شوقي اصطلحوا مع فكري، وكل ليلة يسهروا عنده في الفيلا يلعبوا طاولة. يعني رجعت المية لمجاريها بينهم. أنا طبعا براقبهم وهم بيلعبوا طاولة. أصلهم بيقعدوا في ركن من الجنينة قريب من الصالون. عظيم. وبعدين؟ أنا ملاحظ كده إن العلاقة بين فكري وكمال أمتن من علاقتهم بشوقي. يعني إيه؟ أثناء لعب الطاولة بيتكلموا كلام على المغطي. منوعات الراديو. أنا فهمت منه إنهم درامية. بيتريقوا على شوقي. بس اللي فهمته أنا أثناء التحقيق إن العلاقة قوية بينهم هما الثلاثة. صحيح، العلاقة أقوى بين كمال وفكري. غريبة أوي. لكن تفتكر معنى كده إيه؟ كمال لازم يتحط تحت المراقبة هو كمان. تقصد يعني إن فكري استعان بجاره وصديقه كمال في ترتيب وتدبير اختفاء سامية؟ أنا بقول جايز، وعلى أسوأ الفروض كمال هتكون عنده معلومات مفيدة. بتسجلوا المكالمات التليفونية؟ طبعا يا فندم، سيادتك اديتنا الإذن، وبسمع المكالمات اللي بيتكلمها كل يوم قدامي، وما بقدرش أوصل لترجمتها إلا بالليل لما بسمع الشريط. كمال بيتصل بيه كتير؟ تليفونيا لا، الظاهر إنه بيفوت دايما على شوقي، وشوقي هو اللي بيطلبه. يعني ما اتصلش بيه ولا مرة بالتليفون؟ مرة واحدة خلال يومين، وللأسف شكل المكالمة كان عادي جدا، لأنه واضح أن احتمال مراقبة التليفون احتمال قائم في ذهنهم. أنا اللي لاحظته أثناء التحقيق إن كمال صامت، ما بيرغيش كتير زي شوقي. لو شفت حضرتك عينيهم لما بتتقابل. عينين مين؟ كمال وفكري؟ أيوة يا فندم، بتعبر عن شيء مشترك بينهم. وأنا بسمع تسجيلات المكالمات التليفونية بلاحظ دايما إن الأستاذ عبد المحسن بيسألوا عني وبيوصي عليا. هو الحقيقة راجل مخلص. على كل حال فتح عينيك كويس يا حضرة الرائد، وراقب كل حاجة. وأنا من جهتي هحط كمال تحت المراقبة، والمراقبة الدقيقة. يا ستي خلاص الموضوع ده خلاص نسيته، شلته من دماغي نهائي. ممكن اعرف ليه؟ هو تحقيق ولا ايه يا محاسن؟ بقول لك خلاص انا نسيت الموضوع ده. انا عايزه اعرف ايه اللي نساك الموضوع ده،
ممكن تقولي؟ لا انت اكيد عايزه تتخانقي معايا يا محاسن. اصل مش من عادتك يا كمال. هو ايه ده اللي مش من عادتي؟ انك تتراجع عن حاجه في دماغك. طول عمرك عنيد، ولما بتطق حاجه في دماغك لا يمكن بتتراجع عنها. اسمعي، كلامك ده له معنى واحد بس، له تفسير واحد. عارفه ايه هو؟ لا مش عارفه. تفسيره الوحيد ان لا العند بيعجبك ولا التراجع كمان بيعجبك. تبقي عايزه ايه بالظبط؟ اكيد تبقي عايزه تتخانقي معايا يا محاسن. ما تهربش من الاجابه على سؤالي. ايه هو تحقيق ولا ايه؟ انت يا ست بيصعب عليك ان يفوت علينا يوم واحد من غير ما نتخانق؟ كمال ما تلفش وتدور. ايه اللي خلاك تراجعت؟ انت كنت مصمم على اني امضي لك على التنازل. ايه اللي خلاك تراجعت يا كمال؟ اللي خلاني تراجعت انك مراتي وام ولادي، ومفيش فرق بيني وبينك. فهمت بقى يا ستي؟ يا سلام، وانت ما كنتش عارف من الاول ان مراتك وام ولادك؟ خليك صريح يا كمال. يا عالم يا هو انا فضيه خلاص. اجيلها من هنا تجيلي من هنا. طلباتك يا ست هاني، طلبات سيادتك. عايزه ايه؟ عايزه تعرفي البيضه الاول ولا الفرخه، ولا الفرخه اول ولا البيضه؟ ها ايه؟ معقوله اخلص معاك؟ عمري ما عرفت اللي جواك يا كمال. ياما فيه رجاله بيتعرف لونها بسرعه. انا مش عارفه لونك ايه. زي الزيبق. كمال جوزي ده بينفد من ضرب الرصاص، لكن مسيره هيتكشف على حقيقته. اخبارك ايه يا صلاح؟ يا فندم جبت الخضار والفراخ وعندنا اللحمه في التلاجة. دي اول مره تجهز عزومه عندي. اطمن يا سعاده البيه اطمن. اتفضل يا بيه، الفلوس الباقيه وورقه الحساب. طب يا سيدي، يلا شد حيلك، الضيوف زمانهم جايين. اطمن يا سعاده البيه، ان شاء الله هوضب سفره ممتازه. لكن ايه؟ في حاجه ناقصاك؟ حضرتك يعني قلت لي الضيوف عددهم كام؟ شوف يا سيدي، العميل اللي هيشتري صفقه الاخشاب ومراته ادي 2. ايوه، والاستاذ عبد المحسن المحامي ومراته يبقوا 4. الاستاذ كمال من غير مراته يبقوا 5. وانا السادس. يعني تعمل حسابك على اكل زياده، جايز يزيد العدد 1 أو 2، جايز يعني. حاضر. اقعد انا في الجنينه بقى اقرا الجرايد. وانا هجيب لسيادتك القهوه في الجنينه. كمان هتعمل قهوه؟ يا فندم اصلا انا حفظت كويس نظام سعادتك. فنجان القهوه مهم جدا مع قرايه الجرايد. برافو عليك يا صلاح، برافو. الاستاذ عبد المحسن دايما يسالني عنك ويوصيني عليك. يا سلام يا سلام على الاستاذ عبد المحسن. والله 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 ده راجل طيب. وربنا يديم المعروف بينه وبينه. الوحيد اللي متضايق من وجود صلاح هو كمال. ليه؟ مش عارف. انا في الجنينه يا كمال. نعم يا سعاده البيه. انا صلاح يا بيه مش كمال. معلش يا سيدي، اصل الواحد دماغه مقلوبه. لو تمت بيعه الخشب دي يا صلاح هحليلك بقك. ان شاء الله هتتم يا بيه. كل ضيف جاي بمراته ما عدا كمال جاي لوحده. كمال ما عشش جوه فكري، والدليل على كده فلتت لسانه وهو بيكلمني. اكيد في اللحظة دي كان تفكيره الداخلي مع كمال، وده معناه ان تخبيني مظبوط. اذا فرض ان كمال مش شريك حقيقي الفكري في اختفاء سامية، فعلى أسوأ الاحتمالات عارف كل حاجة. طول عمره يا ماما عنيد. ليه المرة دي تراجع؟ تفتكري ليه يا بنتي؟ مش عارفة يا ماما، لكن حاسة كده ان فيه مفاجأة هتحصل. مفاجأة ايه يا بنتي؟ كمال اليومين دول مش هو، مش على بعضه. ايه اللي خلاه يصرف نظر عن التنازل بالراحة كده؟ سألتيه؟ بيقول انه تراجع علشان انا مراته وام ولاده. وهو يعني ما كانش عارف الحكاية دي من الاول؟ نفس الكلام ده قلته له يا ماما.
وقال لك ايه؟ قال إن عايزة أتخانق. اكيد فيه إن زي ما قلتلك. هتجنن يا ماما، عايزة أعرف الإنة دي إيه. اصبري يا بنتي، وقال على رأي المثل يا خبر النهارده بفلوس بكره يبقى ببلاش. لكن أنا خايفة يا ماما. من إيه بس؟ من يوم حكاية سامية وأنا عايشة في رعب. دي حكاية فات عليها أكتر من 20 يوم. انسيها بقى، انسيها يا محاسن. أنساها إزاي يا ماما؟ دي صورة سامية ما بتفارقش خيالي أبدا. انت اللي أعصابك تعبانة يا محاسن. كل واحدة بتاخد نصيبها يا بنتي. أحيانا الشيطان يفضل يلعب بيا ويخوفني ما تخافيش يا بنتي، اغطي الشيطان وشوفي حالك. مش عارفة، لكن خايفة من كمال يا ماما. خايفة منه ليه؟ شفتي منه حاجة؟ خايفة يحصل لي زي اللي حصل لسامية. ايه؟ لا ده الشيطان فعلا ما فيش غيره. اعقالي يا محاسن، المسألة لا يمكن توصل لكده يا بنتي. بابا، حضرتك كنت فرحان في الأول بريكس. ايوه يا سمير، فعلا كنت فرحان بيه، لكن لما اتضح انه مزعج بالشكل ده اتضايقت منه. حضرتك اتضايقت منه ولا أنكل كمال اشتكى لك منه؟ وكمان أنكل كمال اشتكى منه. ما بيعرفش ينام من هوهوته يا بنتي، واحنا كمان لازم نحافظ على جيراننا. أميرة صاحبتي بتقول إن ريكس لا يمكن ينبح إلا إذا كان في حاجة. ده من ساعة ما جبتيه ما بطلش هوهوة يا بنتي. يبقى لازم شايف حاجة. شايف حاجة؟ هيشوف ايه بس يا بنتي؟ أنا لما حكيت لأميرة قالت لي إن ده كلب بوليسي، ولازم نشوف المكان اللي فحر فيه برجليه. ايه؟ يعني ايه يا سمير؟ تطور خطير في الموقف. ووصلتوا لإيه يا فندم؟ الأستاذ شوقي جاني وبلغني بحكاية الكلب البوليسي اللي جابته بنته، وبلغني بموقف كمال وشكوته من الكلب وعدم ارتياحه ليه. اللي أنا عايز أعرفه يا فندم، ليه كمال ما استريحش لوجود الكلب؟ أكيد كان له ملاحظاته عليه، لكن إيه يا فندم؟ احنا لما جبنا نفس الكلب وسبناه في جنينة الفيلا بتاعت الأستاذ شوقي، شمشم في نفس المكان اللي قالوا عليه، لكن بطل ينبح. ورغم كده فحتنا الجنينة كلها، واللي حصل في جنينة فكري حصل في جنينة شوقي. قصد حضرتك ايه يا فندم؟ ما لقيناش اي حاجة، لكن واضح في نفس المكان اللي اشار اليه الكلب قبل كده واضح اثار خفيفة تدل فعلا على ان المكان ده كان مدفون فيه شيء. اكيد جثة سامية، واكيد يا فندم كمال شريك لفكري في الجريمة. معنى كده ان كمال وفكري اشتركوا في قتل سامية وشالوا الجثة ودفنوها في جنينة شوقي في ركن بعيد من الجنينة. طب الشخص الغريب اللي شافوه بيدفن القطة في جنينة فكري ده فكري نفسه مش شخص غريب، ودي عملية مقصود منها التمويه. يعني الحكاية دي تمت بعد دفن جثة سامية في جنينة شوقي؟ أكيد يا فندم، أكيد دي خدعة مرتبها فكري مع كمال. معنى كده إن الجثة اتنقلت من جنينة شوقي لمكان تاني. أكيد. ولازم الاتنين برضو اشتركوا في نقلها. أكيد برضو هما الاتنين. طيب هما بالبداية ما افترضوش إن شوقي أو مراته أو حد من ولاده ممكن يلاحظ دفن الجثة في المرة الأولى ونقلها في المرة التانية؟ أنا اكتشفت بطريق الصدفة كمية من الحبوب المنومة عند فكري. صحيح؟ الحبوب دي يا فندم ممكن تتحط لأي إنسان في الشاي. يعني
بتفترض انهم نيموا شوقي ومراته وعياله في الليلتين اللي تم فيهم دفن الجثة ونقلها؟ ليه لا؟ دول اصدقاء ومتداخلين مع بعض. لكن مصلحة كمال ايه في انه يشترك مع فكري في التخلص من سامية مراته؟ اكيد في مصلحة احنا لسه ما وصلناش ليها. ولو صرفنا نظر حاليا عن اكتشاف المصلحة اللي بتربطهم واللي خلتهم يتعاونوا مع بعض في التخلص من سامية، مش هنقدر نصرف نظر عن الدليل المادي للجناية. حضرتك تقصد الدليل المادي؟ ايوه، جثة سامية اتقتلت امتى واندفنت فين؟ شوقي ما جاش معاك ليه؟ عملت له تليفون قال انه هيحصلني على هنا، واكيد هو مش هيجي. ليه؟ اعصابه مش على بعضها من ساعة البوليس ما فحت الجنينة. طيب افتح الطاولة والعب، يلا يلا. شيش بيش دش من اولها كده. مين قالك تطلع بالقشاط على طول؟ الشاي يا كمال بيه. متشكر يا سيدي. الشاي يا فكري بيه. شكرا شكرا. اي خدمات تانية؟ انت اتأخرت الليلة دي يا صلاح. حالا هشطب المطبخ واعتمد على الله واروح. بقولي ما تخليه للصبح عشان تروح بدري لعيالك. يا سعادة البيه المطبخ مش هياخد مني اكتر من ساعة، اصل انا ما احبش ابيت طبق من غير غسيل. على راحتك يا صلاح. يا سيدي دوسة. حلوة الدوسة دي. شيش بيه، انا مش عارف ايه اللي خلاك تتسرع وتجيب طباخ. انت بتشك فيه؟ قلت لك يا فكري 100 مرة انا بشك في صوابع ايديا. على كل حال انا من يومين دخلته البدرون وتعمدت اسيبه لوحده فيه. وسبته ليه؟ عشان ينظم الكراكيب القديمة اللي فيه. يعني ايه؟ لو كان من اياهم يبقى لا يمكن تفكيره هيديه لأي حاجة. تعرف ان نجاح العملية دي بيديني امل كبير في نجاح العملية التانية. المسألة محتاجة وقت بين العمليتين، ولازم الاسلوب يختلف في المرة التانية. يختلف؟ ايوه. العب، سكت ليه؟ الله. انا جبت شيش بيش. العب وما تفكرش كتير، بعدين هفهمك. مش قلت لك شوقي مش جاي؟ ولا هيعتذر. جايز يعمل تليفون. على اي اساس جه البوليس فتش الجنينة عنده وفحتها؟ اكيد الكلب اللي جابوه تاني. الكلب؟ ايوه، الكلب اللي جمع الحملة هو نفس الكلب اللي كانت جايباه سميرة بنته من صاحبتها. العب وانسى الموضوع ده دلوقتي، العب. مغامرة كانت هتكلفني حياتي يا فندم. برافو برافو يا حضرة الرائد. لكن ازاي فكرك وصلك للحكاية دي؟ من خلال مراقبتي الكمال وفكري كان واضح ان في كلام بيدور بينهم وكلام مهم، وفكرة تسجيل حوار بينهم هما الاتنين اكد لي ان احنا هنستفاد كتير قوي. وخصوصا ان مكالمتهم التليفونية ما وصلتناش لحاجة. اذا كان كمال متضايق لمجرد وجودي في الفيلا. الله، وبدأ يشك فيك؟ بيشك في صوابع ايدي يا فندم زي ما سمعته حضرتك في التسجيل. لكن انت ازاي فعلا قدرت تسجل المحادثة الخاصة دي؟ المكان اللي بيلعبوا فيه الطاولة مكان ثابت في الجنينة تحت شجرة كبيرة. جهاز التسجيل زي ما حضرتك ما شفته صغير. ايوه، بس حطيته ازاي بقى على الشجرة؟ بعد ما خرج الاستاذ فكر الصبح حطيت الجهاز فوق الشجرة بحرص. كمان ميكروفون التسجيل دليته وسط 3 فروع من الشجرة بحيث انهم لا يمكن يشوفوه. عظيم. قبل ما يوصل الاستاذ كمال بحوالي 5 دقايق كنت شغلت الجهاز. ازاي؟ الاستاذ فكري كان منهمك في مكالمة تليفونية مع العميل اللي هيشتري صفقة الاخشاب. اتسرسبت من باب المطبخ بسرعة
ومديت ايدي من تحت الشجرة وشغلت الجهاز. هي مدة الشريط قد ايه؟ ساعة. ولحسن الحظ وصل الأستاذ كمال بعد ما انتهت المكالمة التليفونية. فكري ما لاحظش انك سبت المطبخ اثناء المكالمة؟ اطلاقا. ازاي جبت الجهاز تاني من مكانه؟ انا مشيت وسبت الجهاز، لكن المراقبة مستمرة لغاية ما خرج كمال من عند فكري وروح بيته. لغاية هنا كويس. اصدرت امر للمخبر عرفات انه يروح للاستاذ شوقي. شوقي؟ ايوه. الشجرة جنب السور بتاع الجنينة بتاعته. ايوه. كان لازم اجيب الجهاز الليلة. كنت متأكد ان الحديث اللي دار بينهم هيفيد التحقيق وهيوصلنا للحقيقة، خصوصا ان شوقي اعتذر بالتليفون عن الحضور. اكيد هنلاقي جثة سامية اتنقلت في البدرون. مش معقول الكلام ده يا سناء، مش معقول يا استاذ شوقي. مش عارفه ايه ده معنى كده ان الجثه فعلا كانت مدفونه عندي في الجنينه. لا دي حاجه مش معقوله، حاجه تجنن. لكن صحيح كمال جوزي وفكر ارتكبوا الجريمه سوا. ما حدش عارف الحقيقه يا ست محاسن. لا، الحقيقه ان ساميه اتقتلت والبوليس لقى الجثه. ومعنى كده ان الجثه اتنقلت من الجنينه بتاعتي قبل البوليس ما يفحت عندي. اكيد قبلها بليله او 2. لكن مين اللي دفنها عندي في الجنينه ومين اللي نقلها؟ دول قبضوا على فكري وكمال جوزي. إذا فرض إن الاتهام موجه لفكري بصفته جوز سامية، كمال دخله إيه؟ أظن بعد كده مفيش أي مجال لللف والدوران، واللي هيحاول يلعب بديله أنا هستعمل معاه الشدة. واضح يا سيد فكري؟ واضح يا سيد كمال؟ ايه سكتوا ليه؟ دلوقتي مفيش مفر من سرد الحقيقة. ايوه، الحقيقة كاملة وبالتفصيل الممل. التفكير في قتل سامية ومحاسن بدأ من حوالي منوعات الراديو. كمال كان دايما يشتكي لي من محاسن مراته، وانا كنت دايما اشتكي له. مشاكلنا واحدة تقريبا وهدفنا واحد. انا مش مسؤول يا فندم عن الكلام اللي بيقوله. اسكت، انا بحذرك من الكلام بدون اذن. استمر يا فكري. كمال بيكره مراته وعايز حتة الارض اللي كتبها باسمها وفشل في اقناعها. كويس، وبعدين؟ وانا تسرعت في جوازي من سامية وتسرعت في الموافقة على الشروط اللي تم بمقتضاها جوازي منها. وطبعا موت محاسن هيدي الفرصة لكمال انه يستولى من جديد على حتة الارض، وموت سامية هيديني الفرصة في سحب مبلغ التأمين. عظيم. يعني المصلحة بالنسبة لكم انتوا الاتنين مصلحة واحدة. ايوه، اتفقنا ان كمال يقتل سامية مراتي وانا اقتل محاسن. ما حصلش، ده بيخرف، ده مجنون يا فندم. اسكت انت يا كمال. يا حضرة الرائد مدحت، اتفضل. مين؟ ايوه يا فندم. صلاح الطباخ. اكيد انت اللي سجلت الكلام اللي دار بيني وبين كمال. ودي حاجة تزعلك في ايه يا استاذ فكري؟ خلي العسكري ياخد الجدع ده بره دلوقتي ويتحفظ عليه. تعالى يا شاويش عبد الله، خد الجدع ده بره وهو هيهرب منك. اتفقتوا بقى على انه يقتل مراتك وانت تقتل مراته. وفعلا قتل سامية، خنقها وهو لابس الجوانتي في ايديه. ودفنتوها في جنينة الاستاذ شوقي ازاي؟ كمال في الليلة دي قدر يحط لهم منوم في الشاي، منوم لشوقي ومراته وعياله كمان. شوقي مصحيش الا على تليفون من كمال. وايه اللي خلاكم تنقلوا الجثة من جنينة شوقي للبدرون بتاعك؟ دفنها عند شوقي في الجنينة كان دفن مؤقت لغاية البوليس ما يفتش عندي كويس. ولما فكرتوا تنقلوا جثة سامية
ما فكرتوش ان شوقي او مراته او حد من عياله ممكن يلاحظوا؟ برضو كمال حط لهم المنوم في الشاي، كلهم شربوا الشاي. وطبعا كان الدور عليك علشان تقتل محاسن مرات كمال. ايوه، لكن انا بعد اللي حصل ما كانش في نيتي انفذ الجريمه دي. ما اقدرش اقتل محاسن، مش ممكن. ده القتل جريمه يا ساتر، جريمه فظيعه. كفايه ساميه، لكن محاسن كمان؟ لا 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 لا، ما اقدرش. اكتب يا عبد العليم افندي: يلقى القبض على المتهمين كمال سليمان وفكري عبد الحفيظ بتهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد. تسمح سيادتك ترفع راسك عن الورق بقى عشان تشرب كوباية الحليب دي؟ ايوه متشكر يا عنايات. انا مرضتش اقطع عليك خيالك. احنا الساعة كام دلوقتي؟ الساعة 8 مساء يا استاذ احمد. يا ترى بقالي قد ايه بكتب؟ على الاقل 3 ساعات. انا دخلت عليك الساعة 5، ومين عارف انت بدأت قبلها بقد ايه كمان. ايه ده، بقالك هنا 3 ساعات؟ بالظبط كده. دخلت على طراطيف صوابعي، لقيتك منكب على المكتب، مرضتش حتى امسي عليك. يا بنتي الايه، وجالك صبر تقعدي 3 ساعات من غير حركة ولا صوت؟ من غير صوت بس. لكن قمت بحركة عظيمة في انحاء الشقة. ليه؟ ما انت موضبة الشقة من يومين. انا طورت لك اوضة نومك وفهرست لك مجموعة كبيرة قوي من كتبك. كل ده وانا مش دريان؟ ده مش بس كده، انا عملت لك قهوة مرتين، وفي المرتين شربتها من غير ما تعرف ايه اللي جابها لك جنبك. لا دي مش معقولة بقى، ده انا ابقى بالشكل ده في منتهى الذهول والتوهان. لا ذهول ولا حاجة، انت يا دوب بتشعر ان جنبك قهوة تمد ايدك تشربها بحركة ميكانيكية. سامحيني يا عنايات، لما بدخل في دوامة الكتابة بنسى نفسي. ده انا كمان نفضت لك طقطقة السجاير 2 3. مش عارف اودي جمايلك فين يا عنايات. يا رب ما كنتش خرجتك من الاندماج عند نقطة هامة. ها؟ لا ابدا، بالصدفة كنت بختم فصل في روايتي الجديدة. طب والرواية ماشية معاك ازاي؟ لحد دلوقتي معقولة. اوعى تطلع البطلة شعنونة زي كده. رغم ان اسمها عنايات كالعادة، الا ان المرة دي خليتها على النقيض تماما مني. عاقلة ومتزنة ورزينة. الحقيقة يا احمد، كل رواياتك ال3 اللي طلعوا لحد دلوقتي عاملين في البلد ضجة غير عادية. وال3 طبعا مفيش منهم ولا نسخة. والنقاد كتبوا انك زي المارد اللي كان محبوس في وانطلق فجأة. دي تعبيرات ألف ليلة يا ست عنايات، يعني بلغة العصر الحديث تقولي صاروخ وانطلق. وانت اللي كنت قربت تيأس وتهجر الكتابة بعد 3 سنين، بس اهي تجارب. لولا تشجيعك والأمال اللي صورتها لي كنت عدلت عن التأليف واشتغلت أي حاجة. وكانوا جماهير المعجبين والمعجبات اتحرموا من فنك. وما كانتش ظروف المالية اتحسنت وسكنت الشقة دي. ايوه بس ولا كنتش قدرت احوش المهر اللي هتجوزك بيه. يعني انا اعتبر مساهمة في المهر؟ طبعا يا حبيبتي. انت الملهمة للروايات اللي جابت فلوس المهر. ايه رأيك؟ نقعد هنا نسمع مزيكا ولا تحب نخرج في الهوا شوية؟ زي ما يعجبك يا عنايات. افضل نقعد هنا، قدامي نص ساعة بس واسيبك. زي ما تشوفي. امتى بقى يا عنايات يضمنا بيت واحد عشان ما تقعديش قلقانة على ميعاد المروح؟ ربنا يقرب البعيد يا احمد. ربنا يبارك حبنا ده، الحب النادر المثالي. طبعا يا استاذ احمد، اولاد المرحوم ما يهونوش عليك. اطمني يا حاجة، اولاد المرحوم هم اولادي، وانا ما انساش فضل والدهم عليا. فيك الخير يا استاذ احمد. المرحوم هو اللي شجعني وانا كاتب مبتدئ، وهو اللي جازف بفلوسه ونشر لي اول كتبي. اصيل طول عمرك يا استاذ. انا اتربيت على الوفاء يا حاجة، والمرحوم خسر في بعض كتبي الاولى، ومع ذلك استمر على تشجيعي، سبق الدنيا كلها بالايمان بيا، واستمر في تشجيعه لحد ما ربنا عوضه. انت تستاهل كل خير يا استاذ احمد. لولا ايمانه بيا ما كنتش وصلت للمركز ده ولا بقالي الاسم ده. عشان كده جاي اترجاك
ما تضعفش قدام العرض المغري اللي جايلك من الناشر اللي بينافسنا. مستحيل. واذا كنت انا والمرحوم جوزك الحاج زكي عمرنا ما تعاملنا بالعقود، لكن هاتيلي عقد وانا امضيه قدامك، خليه عن انتاجي لمدة 5 سنين. ربنا يخليك. وخلينا بنفس القواعد والنسب اللي احنا ماشيين عليها من غير كتابة عقود. ربنا يبارك لك ويزيدك. ايوه ادعيلي وسلميلي على الاولاد. مبروك يا احمد، الرواية الاخرانية خلصت من السوق. الحمد لله، اخيرا يا عنايات القراء امنوا واعترفوا بيا. يا سلام، فعلا النجاح مهره غالي، سهر واطلاع ومعاناة. وانت دفعت مقدم المهر؟ عقبال ما ادفع مهر جوازنا. انا بتكلم على مهر النجاح، لسه المقدم ده له مؤخر. عارفه وهدفعه بارتياح، مزيد من الاطلاع والحرص على المركز اللي وصلت له. وسيادتك بقى هتبتدي عملك الجديد امتى؟ بعد ما نسافر سوا نغير هوا يومين، قصدي اسبوعين. ما تقول شهرين احسن. لا يا استاذ، مفيش كلام منه. بس شوية راحة للمخ وللأعصاب يا عنايات. ايوه بس الكسل ممنوع. أنا الحقيقة مدلك يا عنايات بكل اللي أنا فيه من نجاح وشهرة. وانا فخورة باني ملهمة ألمع كاتب في وقته. يا ترى البناء الدرامي لغرامنا هيفضل محتفظ بكيانه؟ البناء الغرامي اخو البناء الدرامي، وزي البناء الدرامي ما يلزمه نمو وتصاعد، كذلك البناء الغرامي بتاعنا يتصاعد أكتر من كده. إيه بقى؟ ده احنا وصلنا للذروة. من عارف يا أحمد القدر مخبلنا إيه؟ كل خير يا حبيبتي. انت عارفة أنا أحب دايما النهايات السعيدة لرواياتي، ده مذهبي في الكتابة. يا ريت القدر يكون من نفس مذهبك وهو بيختم رواياته أو روايته معانا. بعد ما نتجوز بإذن الله وننجح ونسعد في جوازنا، حسبت للكتاب اللي بيهاجموا زواج الأديب والفنان إنهم غلطانين، 1000 مرة غلطانين. لكن غلطانين ليه؟ إيه؟ رجعت في كلامك؟ لا، بس هل كل فنان أو أديب بيتجوز هيتجوز عنايات تانية؟ تقصد يا أحمد؟ أقصد إن الزوجة في حياة الأديب أو الفنان هي اللي ممكن تكمل مشواره مع النجاح أو تجمده. لو ما طلعتش زي حبيبتي عنايات ممكن ترجع بيه لورا، تجني على ملكاته، يخبو، يصدم، يتلاشى. عندنا في الشغل عرفوا إني ملهمة الأستاذ أحمد وإني بطلة روايتك الأخيرة. أرجو إن ما يكونش ده أحرجك. بالعكس، أنا سبتهم يفهموا كده، وموسطيني عندك تعمل محاضرة للنادي بتاع الشركة. بكل سرور طبعا. لا طبعا، أنا قلت لهم الأستاذ مشغول جدا ومحجوز لمحاضرات وأحاديث للإذاعة والتلفزيون. لا، نقدر نوفق برضه بين المواعيد. قبل ما امشي خد يا سيدي، بيضت لك الفصل الأول من روايتك الجديدة. ربنا يفتح بالباقي بعد ما نرجع من السفر. وجايز ربنا يفتح واحنا بنتفسح. ليه لا؟ طول ما انت جنبي يفضل دكان الوحي فاتح على طول. مفيش فايدة يا سيد توفيق، أنا مضيت عقد وخلاص. بس لو تطول بالك شوية عليا وتسمعني يا أستاذ أحمد. مفيش فايدة، ما أقدرش أسحب إمضائي، خصوصا مع أولاد المرحوم الحاج زكي. أنا عايز أطبع لك بس مذكراتك الأدبية، ودي طبعا ملهاش دعوة بالروايات اللي اتعاقدت عليها مع غيري. أنا اتعاقدت على كل إنتاجي لمدة 5 سنين. أنت بكده هتخرب بيتي. أنا واخد عربون يا أستاذ أحمد من عدة بلاد عربية تحت ذمة مذكراتك الأدبية. أطلع كذاب ويا العملاء بتوعي ولا إيه؟ مش غلطتي والله يا سيد توفيق. أنا تاجر يا أستاذ أحمد، تاجر، رأس مالي سمعتي وكلمتي وإمضائي. مش تقدر كل ده؟ وأنا مسؤول يا أخي عن تصرفاتك. مين قالك تتفق من ورايا؟ أنا وعدتك بنشر كتبي. كنت فاهم لما أجيب لحضرتك 3000 جنيه نقدا ومقدما، وعقد أبيض تكتبه بالشروط اللي أنت عايزها وتعجبك، ومفتاح فيلا أجرتها لك مخصوص في حلوان عشان تكتب فيها. كنت فاهم كل ده يرضيك. أنا مقدر ظرفك، لكن أنا ما ارتبطتش معاك. يا أستاذ أحمد، يا أستاذ أحمد، راجع نفسك. أنت بالرفض ده هتضيعني في السوق، هتقضي عليا. مش للدرجات يا أخي. بقول لك هتقضي عليا، لكن لا، أنا اللي هقضي عليك قبل أنت ما تقضي عليا.
انا هشوه وشك، هعطلك عن الكتابه والتفكير، انا هقتلك. ما دام وصلت للتهديد اتفضل بقى يا سيد توفيق. جاهز، وصل حضرتك بالباب. حضرتك مش خارج الليله يا استاذ؟ ما عنديش مزاج يا مجاهد. ولا هتكتب الليله؟ ما افتكرش، انا هنام. خلي بالك من البيت والتليفون ان كنت هتسهر. تصبح على خير يا مجاهد. تصبح على خير يا استاذ. خلينا يا عنايات نستنى هنا للغدا على البلاج واحنا بنقرا ونسمع مزيكا. ما ننزلش البحر شويه يا احمد؟ انت ما شبعتيش من البحر يا عنايات؟ يعني من كتر ما بتعرفي تعومي قوي. ده انا بقيت سباحه خطيره، وجايز قوي السنه الجايه اكسب بطوله المنش. ثانك يو فيري ماتش. انت قربت تخلص الكتاب اللي في ايدك، ها؟ خلص الصفحات اللي فاضله وحصلني على الميه. اتفضلي انت يا عنايات مدام مصممه، بس ما تغوطيش قوي جوه الميه. يا استاذ ما تخافش عليا، ان اتاخرت عليك يبقى الحقني على مارسيليا بقى، ها؟ عنايات افتكري انك لسه مبتدئه في السباحه، ما تقوحيش الطيار، سامعه؟ قصدك ان انا ما بعرفش اعوم يا سي احمد؟ دي واحده ست. محدش يقدر يلحقها. مفيش ابن حلال القصه. الله، ايه الحكايه؟ في ايه من فضلك؟ واحده ست البحر بلعها. عنايات فين عنايات؟ تكون هي؟ مش معقول، ده عنايات كانت بتعوم قصادي من شويه. هي لازم هي لازم هي. جثة ابني واتبان يا حضرتك. ما تنزعجش كده، يمكن مش هي. قلبي بيقول لي هي. ارجع من غيرها ازاي؟ اعيش من غيرها ازاي؟ ارجع من غيرها ازاي؟ مراته دي اللي غرقت؟ الله اعلم ان كانت مراته ولا صاحبته. لا، هي فعلا الست اللي كانت معاه، انا شايفاها معاه من الصبح. شد حيلك يا استاذ احمد، ربنا يطمنك. والست تبان دلوقتي، تكون راحت هنا ولا هنا. هي عنايات، قلبي بيقول كده. الراجل هي عنايات. الحقوا يا جماعه، الحقونا يا جماعه. فجأتك في المرحومة، ما يصحش تعطل إنتاجك يا أستاذ أحمد، ولا إيه؟ إنتاج إيه؟ هو بعدها هعرف أكتب حرف يا سعاد؟ إزاي؟ دي ذكرها الغالية تفضل تلهمك زي ما كانت هي بتلهمك بنفسها. أنا انتهيت كأديب وكاتب بعد عنايات. مش أنت اللي تقول كده، ما أنتش أول ولا آخر فنان فقد ملهمته. أفقد ملهمتي يعني أفقد إلهامي. ده بس الحزن الشديد لسه مسيطر عليك، وأنا وباقي إخوانك شايفين إنك لازم ترجع لحياتك الطبيعية. يا سعاد، لو تعرفي قد إيه كانت عنايات كل حياتي وحبي وإلهامي ومستقبلي. كلنا عارفين ومقدرين، والحقيقة أنت ضربت مثل أعلى للوفاء. أنت من يوم ما ماتت عنايات قافل على روحك، لا بتختلط بحد ولا بتنتج ولا بتقبل محاولاتنا لتسليتك وإخراجك من الجو ده. يا ريت كان بإيدي يا سعاد. الفنان لما يحب يبقى حبه أمنع من الزوال. وعنايات كانت تستاهل الإخلاص ده فعلا، لكن الحياة لازم تستمر من غيري. ما بقاش ليا الصلة بالحياة بعد عنايات. أنت الكاتب المؤمن تقول كده، أنت اللي بتهدي الناس بأفكارك. تأكد إن روح عنايات هتكون في منتهى السعادة لما تستأنف عطائك للناس وللفكر. مين عارف يا سعاد، مين عارف إمتى أقدر أرجع أكتب. ياما أدباء زينا يا أخي واجهوا الموقف ده، ومع ذلك حزنهم النبيل، الحزن العبقري كان دافع لإنتاج رائع. وأؤكد لك إن الوسط كله مستني أول عمل ليك بعد عنايات. عندك حق برضو يا سعاد، أنا لازم أرجع أكتب، وأكتب عمل كبير مش عادي، وأهديه لروح عنايات. وأنا هبشر إخوانك وهبشر قراءك بانتظار عملك الجديد. انا اسف يا استاذ عشان قطعت قرايتك. في ايه يا مجاهد؟ في ضيف يا فندم بيستنى حضرتك في الصالون. اسمه ايه؟ اسمه عبد السلام شوقي. ايوه في ميعاد بيني وبينه، اخده بالتليفون. تسمح له يا استاذ؟ ايوه اتفضل. اسمع يا مجاهد. افندم. خليك قريب مننا عشان ده جاي يتكلم في موضوع مهم. موضوع مهم يا استاذ؟ ما تتدخلش غير لما اندهلك. حاضر. هات له قهوه وخليه يتفضل. حاضر. اهلا بالسيد عبد السلام. انا جاي لك في كلمتين، لو ما سمعتهمش بس اتفضل استريح. لو ما سمعتهمش هتسمع بدلهم صوت الرصاص، هقتلك. لما تقعد وتهدى وتشرب القهوه هتكتشف ان ده مش اسلوب حديث بين راجلين. اتفضل اقعد. والله انت خربت بيتي يا استاذ، انت شردت اولادي، انا طردت مراتي دلوقتي بسبب حضرتك. انا؟ معاذ الله،
انت قلت لي كده في التليفون ما فهمتش حاجه. العلاقة يا أستاذ اللي ربطتها حضرتك مع مراتي، الزوجة، الأم، خربت بيتي يا أستاذ. أرجوك أنا عذرك عشان الحالة اللي أنت فيها، مؤكد إنك غلطان في كل تصوراتك. يا مجاهد قدم له القهوة يا مجاهد. اتفضل يا أستاذ القهوة. مش عايز قهوة. حضرتك عامل لي مؤلف وعامل لي أستاذ عشان تفسد حياة العائلات. حدد موضوعك وكلمني، أنا طولت بالي عليك كفاية. انت اسمك لما بسمعه في الراديو وأراه بيهيج دمي، اخبارك صورك في الجرايد. ليه بس انت مؤلف زيي بتغير مني؟ لا، لاني زوج امين ورب بيت محترم عايش مع اولاده ومراته اللي بيحبوهم وبيحبوه. جيت انت برواياتك سممت حياتهم. لحد دلوقتي بسمع اتهام من غير وقائع. ايه دوري انا في وسط عيله زي عيلتك؟ انت بقالك 5 روايات ورا بعضها يا استاذ بتخلي بطلة رواياتك اسمها عنايات، وده طبعا اسلوبك. ايوه اسلوبك في مشاهدة الستات، مش كده؟ هي المدام اسمها عنايات؟ وطبعا لما واحدة طايشة زي مراتي تتصل بيك معجبة برواياتك تجر رجلها لمصاحبتك بانك تجعلها بطلة رواياتك. يا عزيزي يا عزيزي، لو فكرت بهدوء تلاقي ان اللي بيألف رواية لازم بيألف اسماء لأبطالها، والحكاية كلها خيال في خيال. مش ده الجواب اللي محضره حضرتك للحالات اللي زي دي؟ انت بتشتغل ايه يا اخ عبد السلام؟ بشتغل محاسب ومثقف اكتر من 10 زيك. كويس، يبقى هنتفاهم. مفيش مجال للتفاهم. مراتي فضلت معجبة بيك ومشغولة بيك لحد ما جرفها طيار الجنان واضطريت اطردها من بيتي. لازم تتأكد اني ما عنديش فكرة عن حرمك، عمري ما شفتها، واقسم لك على كده. يا استاذ يا استاذ، دي اقنعتني مرة احضر حفلة كنت حضرتك فيها ضيف شرف، والناس بتسألك في الاداب والتأليف وانت قاعد لحضرتك كده زي الطاووس فرحان بالمجانين المخدوعين في حضرتك. مش من الذوق يا استاذ تسمي المعجبين بيا مجانين، مش من اللياقة انك تستمر في اهانتك ليا. يا استاذ ضحكت عليا لحد ما سميت اخر اولادي باسمك قبل ما اكتشف انها مهووسة بيك. انا دلوقتي بكره ابني، ايوه بكره ابني لان اسمه على اسمك. تبقى ظلمت ابنك ومراتك وظلمتني. انت دلوقتي هادي شوية. مش صدفة طبعا تكون بطلتك لمدة 5 روايات يبقى اسمها على اسم مراتي عنايات. يصح تعرف حقيقة اسم عنايات في حياتي، بس من غير ما تحاول تهين ذكائي وتألف لي رواية تانية. أول وآخر ست في حياتي كان اسمها عنايات، ماتت. إيه؟ ماتت؟ كل ركن في الشقة دي بيفكرني بيها، كل حاجة هنا فيها لمسة ايديها، بخلدها في معظم رواياتي. كلام ظاهره الإقناع، لكن إلى أي مدى هو كلام صحيح؟ المزيكا اللي كانت دايرة قبل ما تدخل حضرتك هي مزيكتها المفضلة. الزهور اللي تقدر تشوفها من هنا اللي في أوضة نومي المفتوحة دي هي زهورها المفضلة. لكن دي زهور صناعية تقريبا. فعلا ما اتغيرتش من يوم ما حطيتها هي بإيدها أول مرة. أنا مش ممكن أنام قبل ما أشمها وأشم فيها عبرها. تشمها؟ دي زهور صناعية يا أستاذ. بشم فيها عطر المرحومة. إن ما كانتش دي قصة خيالية ألفتها دلوقت أبقى ظلمتك بصحيح. معذور يا عزيزي عبد السلام. اسمح لي أحترم ذكرياتك ووفائك. وأنا مقدر احترامك لشعوري وذكرياتي، عشان كده حزرع عندك الإيمان أكتر ببراءة الست بتاعتك. تعال معايا أوضة المكتب. دي صورة مراتك؟ لا. الإهداء اللي على الصورة بخطها؟ لا طبعا. لسه عندي إثباتات تانية، احترامي لذكراها يمنعني أطلعك على الجوابات اللي بينا، أروح هتغضب عليا. إذا أنا لسه عندي دليل مقنع تاني. اسمع، ده صوت مراتك، اسمع كده. جه وقت نومك يا أستاذ أحمد، طلع النضارة بقى. اطفي الأباجورة بتاعتي، مش أنا اللي شارياها بفلوسي؟ شاطر. شم الزهور بتاعتي. مش شارياها بفلوسي؟ وشوشها زي كل ليلة. شوف البلكونة كده، اقفلها إذا كان الجو برد، افتحها إذا كان الجو حر. ادخل سريرك، اتغطى كويس، نام
اوعى تحلم بحد غيري، لو عملتها قلبك هيفتن عليك وعينيك اللي ما تعرفش تكتب. اوعى تنسى جهاز التسجيل مفتوح بعد ما خلص تحياتي. ودلوقت نام في امان الله وعناية قلب عنايات. أنا آسف يا أستاذ أحمد، آسف خالص. معلش، ما حصلش حاجة. أنا غلطان ليك وغلطان كمان في حق مراتي. أكرر اعتذاري. الأنسة ليلى يا مجاهد طالبة جامعية وأديبة ناشئة. اهلا وسهلا يا فندم. وبتحضر رسالة عن الفن الروائي بتاعي. حاجه عظيمه خالص يا فندم، بالتوفيق ان شاء الله. مجاهد ده أمين البيت وإيدي اليمين وغاوي أدب زي حالاتك. اهلا وسهلا. الأنسة ليلى هتحتاج تتردد علينا كتير. يا مرحب بيها في اي وقت يا فندم. اعتبرها واحدة مننا، تفتح لها المكتبة وقت ما هي تحب. حاضر يا فندم، حاضر. وهي عرضت إنها تساعدك في تنظيم الأوراق والكتب إلى آخره. بكل سرور يا فندم. هي خدمه للادب. كتاباتك يا أستاذ أحمد بتقول إنك رومانسي عميق. الرومانسية سيطرت على كتاب أكتر من جيل يا أنسة ليلى، في مصر وفي الخارج. الحقيقة خيالك فوق التصور، مع إنك في كتاباتك الواقعية في نفس القمة. إذا كان ده صحيح فيبقى الفضل لتوفيق الله. والله واللي يجنن فيك أكتر تواضعك المفرط. جرى إيه يا ليلى؟ إحنا لسه بنعرف بعض النهاردة عشان نتبادل المجاملة. والله ما هي مجاملة، دي مشاعري، عواطفي الحقيقية. عواطف؟ طيب أبدلك العواطف بقى وأقول لك إنك جميلة أنيقة أديبة مبشرة بالخير. دي بس كل إحساساتك نحوي؟ أفتكر كده. هيكون إيه أكتر؟ لا لا ولا حاجة، بس أنت خلصت الرد على الجوابات اللي عندك؟ وبيضت لك جزء كبير من التراث العظيم. التراث ده هيتعب الورثة من بعد لو حبوا يجمعوه. الحقيقة إنك سايب كتير من إنتاجك بكتابته الأولى. سبحان الله، هداكي لتفسير خطي. اسمح لي بسؤال دقيق شوية. أيوة اتفضلي. الرسائل العاطفية اللي كانت بينك وبين المرحومة الغالية عنايات. لا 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 لا، دي سيبيها زي ما هي. لا ما تلمسيهاش أرجوك، ويا ريت ما تفتحيهاش. أقول لك هات الرسائل دي أشيلها أنا بمعرفتي. لا مؤاخذة يا أستاذ أحمد إذا كنت حركت أشجانك. لا أبدا، ده أنا اللي آسف ليكي. طبعا أنت مقدرة أهميتها عندي وغلاوتها كمان. فعلا فعلا، غلاوتها من غلاوة صاحبتها. مقصرة عندك قوي يا أستاذ أحمد. التأثير كلمة تفقد معناها ومدلولها بالنسبة للي أنا فيه. نموذج رائع نادر وتاريخي لحب غير عادي، والحب نفسه مرتبة أقل من اللي كنا فيه. مالي عليك حياتك حتى بعد. وبشوف صورتها في كل شيء، بني آدمين، ستات، رجالة، أطفال، جماد، زهور، عاملة غلاف أسيري حوالين كل المرئيات. ولا الزمن قدر ينال من مكانتها في قلبك. انت بحبك ده يا أستاذ أحمد خرقت قاعدة النسيان المصطلح عليها. النسيان كلمة مش في قاموس وجداني. ولو فرضنا المستحيل، يعني واحدة تانية. ما تكمليش من فضلك، ما تكمليش. بفترض يعني أي واحدة هتحل محلها. مش ممكن، مش ممكن. حتى لو حصل مش هتملى فراغها عندك. هي مش سايبة فراغ، هي معمرة روحي وقلبي وأحاسيسي. أنا متأكد إنها معانا دلوقتي. أسفة اللي فكرتك يا أستاذ. فكرتيني؟ هو أنا ناسيها؟ خلينا هنا. اتفضلي انت دلوقتي يا أنسة، أشوفك بخير. هو الأستاذ بتاعنا ده يا مجاهد صامت على طول، مقفل على طول. من نهار ما اشتغلت عنده يا فندم وهو على ده الحال، صامت، مفكر، سارح، متأمل أو بيكتب. ده نادر الابتسام يا مجاهد. ولو فرضنا وابتسم تبقى ابتسامته فيها مرارة واضحة. انت بتشتغل عنده من امتى يا مجاهد؟ والله يا سي ليلى أنا حكايتي حكاية. أنا أصلي واحد من قراء الأستاذ، بس درجة إعجابي بيه ربما كانت أكتر من غيري. وإيه اللي جابك عنده؟ أصلا ما كملتش تعليمي لظروف عائلية خاصة بيا. مسكت إدارة محل أبويا، محل بقالة كبير في البلد. وبعد وفاة والدي
وكنت اكبر اخواتي. على ما اخويا خلص الاعداديه العيله شافت انه وقف معايا في المحل. كويس خالص. وبعدين لوسة الادب مسكتني، سلمت اخويا المحل وجيت القاهره ابحث عن مكان في عالم الادب. بتكتب ايه؟ قصص وروايات. رميت جتتي على الاستاذ احمد وشرحت له ظروفي وطلبت مساعدته. وشغلك عنده؟ امين على بيته ومكتبته، انظم له مواعيده، ابيض له انتاجه، منوعات وراجع الراديو، بروفات المطبعه، حصريات درامية. ده دور مهم. انت لك نصيب في نجاح الاستاذ احمد. تعرف، نعم. من بخته ان عنده راجل امين واديب كمان. اديب اولا. بس الاستاذ مش عاوز يديني فرصه يا ليلى هانم. والله مش راضي يوصي عليا الجرايد تنشر لي حاجه ابدا. يمكن مستني لما تنضج اكتر. هو فعلا كده وعشان كده سايبني التهم مكتبته. وكتير بقى بيناقشني في قراءاتي. بتعرض عليه انتاجك؟ والله اكتره بيقطعه. بيقول لي لسه بدري عليك يا مجاهد، وانا واثق يا ليلى هانم انه هيساعدني في يوم من الايام. تعرف، مادام انت اقرب تلاميذه لازم تكون في المستوى اللائق. نفسي يا ست ليلى ابقى زيه كده، مشهور وغني، عندي معجبين ومعجبات، اسمي على كل لسان. كل شيء بوقته يا مجاهد، كل شيء بوقته. ما تنساش ان الاستاذ نفسه ما وصلش بسهولة. لو تعرفي قد ايه الستات بيتهافتوا عليه، قد ايه الناشرين بيخطبوا وده ويدفعوا له مقدم وهو رافض. وبتعمل ايه يا مجاهد مع المعجبات؟ عندي امر منه يا ست ليلى، مفيش مقابلات في البيت. اللي عاوزه اهو يشوفه في المحاضرات العامة او نادي الادباء. معجبات بس ولا مغرمات؟ اكثرهم مغرمات، بيبان من تصرفاتهم. وهو قافل قلبه في وش الجميع الحقيقة. انما مين عارف يا استانم، يمكن يفتح قلبه قريب. مش باين يا مجاهد. الحقيقة الاستاذ بتاعنا في منتهى الوفاء. من يوم ما ماتت ملهمته ست عنايات وهو حزين عليها قوي، وزاد في كل البنات والستات. بس دي ماتت من 3 سنين، مش كفاية وفاء لذكرها بقى؟ اللي مستغرب له يا ست ليلى، ازاي كاتب زي ده بيكتب روايات حب وهو لا يمارس الحب؟ عنده رصيد كافي من ذكرى ست عنايات. انت لحقتها يا مجاهد؟ ابدا، بس عارف حكايتها زي باقي الوسط الادبي. الله يرحمها، بيقولوا ماتت غريقة قدام عينيه. ايوه، من غير مجاملة يا ست ليلى، انت انسب واحدة في اللي بيعرفوا الاستاذ علشان تكوني ملهمته الجديدة. متشكرة يا مجاهد. الحقيقة انا معجبة بأدبه وفكره اولا. حطي بختك على بختي، على بال ربنا ما يعدلها ويحس بيا وبيكي. انا ادعيت المدة دي كلها اني بعمل عنك رسالة، لكن سامحني، دي كانت الطريقة الوحيدة اللي اقدر اصاحبك فيها مدة طويلة. يا بنتي الايه يا ليلى، وسبتني افهم المده دي كلها اني مهم لدرجه ان الناس بتعمل رساله عني وعن ادبي. وايه كمان يا ستي؟ قولي. بس انا اعتبرتها فرصه اشبع بيها رغبتي في الاتصال بيك والاطلاع على حياتك الحقيقيه ودخول عالمك الغامض. والغايه تبرر الوسيله، كل الناس ميكيافيلي، حتى انت يا ليلى ابرز حاجه فيك الوداعه والبراءه. ما كنتش متصورة انك هتتضايق قوي لما تحبك فتاة جامعية زي شكلها مش بطال، لبسها مش بطال، حديثها ثقافتها كله مش بطال، تبقى جنبك تلميذة معجبة وسكرتيرة. لا العفو، مش سكرتيرة ولا حاجة، انت اللي اتطوعت تردي على بعض القراء والمعجبين وتكتبي لهم بايديكي على المكنة. ويا ما حبست غيرتي من العبارات الملتهبة اللي بيغزلوك بيها المعجبات في التليفون او في الجوابات. يا أنسة ليلى، عرفتي أكتر من غيرك إني عايش لذكرى واحدة بس، يبقى معجبات إيه وغيره إيه؟ قولي يا أستاذ أحمد. أفندم، أنا عندي فكرة بتراودني من أسبوع. لو قدرت أغير اسمي وخليه على اسم المرحومة عنايات ممكن أحل محلها في قلبك. وهو أنا كنت بحب اسمها وبس، هتجيبي منين روحها، حنانها، ملامحها الفكرية؟ انت مش بتؤمن بتناسخ الأرواح؟ مش جايز أهضم روحها وأتقمصها وأعيشك في نفس الجو اللي عشتم فيه؟ مهما اندمجت في الشخصية، على فرض إن وافقتك على فكرتك، هتفضلي دايما في نظري مجرد دوبلير. يا خسارة، حتى العرض ده مرفوض. الفكرة تصلح لرواية أكتبها. فتاة بترشح نفسها ملهمة لكاتب
مكان ملهمته اللي ماتت وتحمل اسمها. مش بطالة كفكرة روائية. توافق أخش التجربة دي؟ يمكن تديك وحي واقعي لرواية عظيمة تكتبها. أنا مشفق من اهتزاز أعصابك وأعصابي وإحنا بنخلق جو تمثيلي ووهم لروحنا، لكن عموما الفكرة طيبة، نواة لا بأس بيها لرواية معرفش هترسي على إيه. مرة تانية يا خسارة، كل الحب ده والإخلاص ده، كل التهافت ده من ناحيتي بتقابله انت على إنه مجال لرواية، رواية بس مش أكتر. ما افتكرش يكون أكتر من كده يا نسا ليلى. مهمتي عندك انتهت، حب وخاب هيسيب ليا أنا وروح وذكريات مريرة، وتسبب لك انت في خميرة فنية لروايات عظيمة تضاعف مكاسبك المادية والأدبية. نويتي تقطعي علاقتك بيا؟ افتكر ده انسب تصرف، ارجع لخطيبي اللي هجرته، اتجوزه واحاول احبه خلاص. من زمان بنصحك بكده. انا ميؤوس من قلبي يا ليلى، اعذريني وما تنسيش تعزميني على الفرح بتاعك. معرفش مدى ترحيبك باقتراح هعرضه عليك دلوقتي. اتفضل يا عبد السلام، كل اقتراحاتك مقبولة عندي. بكرة هنحتفل عائليا في البيت بعيد ميلاد مراتي عنايات، القارئة الأولى لأدبك زي ما بتعتبر نفسها. كل سنة وهي طيبة وانتم جميعا طيبين. وعاوزينك يا سيدي تشاركنا المناسبة السعيدة دي. كان بودي لولا ايه بقى؟ عندك ميعاد سابق؟ ايوه، اهم ميعاد في حياتي، ميعاد مع عنايات بتاعتي. أستاذ أحمد، بكرة نفس موعد ذكرى وفاتها. ربنا يخلي لك مراتك يا عبد السلام وتسعدوا مع بعض. أنا آسف للمصادفة الغريبة دي، بس كنا نحب يعني. انتظروا مني ورد وتورته بكرة، جايين باسم ملهمتي عنايات أحمد عادل، هدية إلى بنتك عنايات عبد السلام شوقي. ده شعور عظيم. أما هديتي أنا للمدام في عيد ميلادها نسخة من رواية عنايات بتاعتي مهداه مني بإمضائي. ألف شكر يا أستاذ أحمد. حاجة فظيعة يا فندم. ايه؟ حاجة فظيعة. الأستاذ أحمد عادل المؤلف ماله يا جدع؟ مات يا فندم. أنا سكرتيره، دخلت عليه النهارده زي العادة صحيح، لقيته ميت. ما بلغتش أهله ليه؟ ما عرفلوش أهل، كان عايش لوحده وأنا معاه. أنت مش هتحضر اجتماعنا بعد ساعة مع مدير عام النيابات؟ أنا اعتذرت عن الحضور، خارج حالا للمعاينة. فين؟ في شقة يا سيدي الأستاذ أحمد عادل الأديب المشهور. مات ودكتور الصحة رفض استخراج شهادة وفاة لاشتباهه في حالة جنائية، وبلغتنا الشرطة، وهروح أعاين قبل ما أدي تصريح الدفن. تفتكر مات إزاي؟ دكتور الصحة بيقول إنها حالة اسفكسيا خنق. عن إذنك ألحق المعاينة. يا مجاهد. نعم يا فندم. قول لنا كل معلوماتك عن الأستاذ أحمد عادل وزواره وقرايبه والناس اللي بينه وبينهم معاملات، وإن كان في ستات في حياته ولا لا. الأستاذ أحمد عادل عطف على مواهبي لما عرف إني أديب ناشئ وإنه مثلي الأعلى في الكتابة. طلبت مساعدته في نشر كتاباتي، قال لي بعدين. ولما عرف إني وحداني في القاهرة وببحث عن أي عمل في جورنال أو مجلة أو مكتبة، اتفق معايا أعيش معاه، أنظم له بيته ومواعيده وأكون قريب منه، ووعدني بالمساعدة الأدبية قدام شوية. وكان من رأيه يا فندم إني لازم أقرأ كتير وأتعلم قبل ما أطلب النشر، ومن يومها وأنا عنده. إيه الكلام ده من زمان؟ من أكتر من سنتين، وأنا إيده اليمين وأمينه الخاص، والوسط الأدبي كله يعرف كده فندم. تفتكر يا مجاهد الأستاذ أحمد كان له أعداء؟ أبدا، علاقته بالناس كانت محدودة، كان له عالمه الخاص. ومن نهار ما انصدم بوفاة عروسته اللي كان ناوي يتجوزها وهو في ملكوت خاص من الصمت والسرحان والوحدة، إلا إذا كان عنده مواعيد بره أو مقابلات في البيت مع صحفيين أو إذاعيين أو ناشرين. طيب انتوا الاتنين بس في البيت؟ أيوة يا فندم. ما صادفش إن حد بات معاكم؟ مين؟ ما صادفش إن حد بات معاكم؟ طول السنين اللي قضيتهم معاه ما حصلش يا فندم. طيب الأستاذ كان بيشيل فلوس في بيته؟ طبعا يا فندم، لكن مش كتير. ما كانش بيسيب أكتر من 20 أو 30 جنيه في البيت أصرف منهم قبل ما يخلصوا. كان يسيب لي غيرهم يا فندم، أصل أنا موضوع ثقته يا فندم. وفلوسه كان بيشيلها فين؟ في البنك
واعرف نمرة حسابه كمان، وانا اللي بودع وانا اللي بسحب من البنك. تعرف ثروته قد ايه؟ يمكن زيادة عن 6000 جنيه. البنك يقدر يحددها يا فندم، هو البنك يقدر يحددها. طيب يا مجاهد قول لي، نعم، مفيش عداوات او خصومات او حتى خلافات بسيطة كان بينه وبين اي حد؟ الاستاذ كان زيه زي اي حد يا فندم، ممكن تبقى في حياته مشاكل، لكن ما افتكرش توصل لعداوات، او العداوات يا فندم توصل للقتل يعني. زي ايه يا مجاهد؟ اتكلم. نعم. اي نوع من مشاكله مع الناس؟ ومين هم؟ يا فندم انا مش شايف فايده في ان اجرجر ناس للنيابه، مع اني واثق ان خلافاتهم مع المرحوم ما توصلش لقتله يا فندم. انت تقول لنا معلوماتك وتسيب لنا احنا التقدير. جايز حاجة فارغة ما تستلفتش نظرك انت، احنا ممكن نحللها وتوصلنا لحاجة تفيد التحقيق. اذا سمحت لي يا فندم استريح شويه لاني مهزوز نفسيا من الصدمه. طيب استريح يا مجاهد، واطلب كمان شاي على حسابي. خدوا عسكري وهات له شاي. متشكر قوي يا فندم، متشكر. جماعة تحريات يا جماعة على الحادث. وانت يا استاذ جلال جماعة تحريات؟ جمعنا، وظباط المباحث انتشروا في كل الجهات وبيكملوا التحريات. انا عاوز كل الاسماء اللي هتيجي على لسان مجاهد درويش ده تحصروها وتستجوبوا اصحابها. اطمئن يا فندم، انا هساعدك في القضيه دي لاني فاضي. متشكر قوي يا استاذ جلال، يا ريت تقدر تكون لي بسرعه كده تصور كامل للقضيه. الراي العام مهتم جدا بالقضيه يا فندم، والصحافه كمان بتحاول تساعدنا في كشف الحادث. الحقيقه يا فندم الفقيد كان روائي عظيم. ايوه انا زيك من قرائه، كان مستقبله يبشر باكتر من اللي وصل اليه. ويبدو انه كان في حاله من قراءتي عنه عرفت انه قليل الاختلاط جدا بالناس. ازاي؟ ده كان منتشر قوي وله محاضرات كتير لا وبيعمل لا ندوات. اقصد حياته الخاصه يا فندم. واضح من كتاباته واخباره ان كان في حياته حب كبير هو اللي كان بيلهمه رواياته. ايوه، الست اللي ماتت وهم على وش جواز. الصحافه وقتها كتبت كتير عن المأساة دي. اطلب لنا سيادتك الشاهد بقى يا فندم، زمانه عدل مخه بالشاي والسجاير. قول لنا يا مجاهد كل حاجه، اسماء اماكن اي حاجه. حاضر يا فندم، خلاص مفيش مفر. اذا كانت معلوماتي توصلكم للجاني اللي فجعني في استاذي. ايوه شغل مخك وفكر كده. حاضر. يعني مثلا اخوه مره هدده بالقتل، لكن ده اخوه يا فندم وراجل مجنون. ما قلنا بقى تسيب لنا احنا التقدير ده. وايه كمان؟ ومره واحد ناشر يا فندم اختلف معاه خلاف شديد قوي، وبرضه الناشر هدده بالقتل او بتشويهه وتعطيله عن الانتاج. قبل ما نعرف تفاصيل الحكايتين دول، تفتكر مين اللي هدده بالقتل اذا كان حصل مرة واحد زوج واحدة من معجبة الأستاذ طلق مراته دي من تحت راس الأستاذ. كان شاكك في وجود علاقة بينهم؟ أيوة، وهدده بالقتل، لكن اصطلحوا في نفس اللحظة. أقنعوا الأستاذ بخطأه والراجل نزل راضي وبقى صديق هو ومراته الأستاذ، وحصل الأستاذ بقى يزورهم أحيانا. مين كمان؟ دي معلومات تخدم العدالة يا مجاهد. دي بس حالات التهديد يا فندم اللي أعرفها، وحضرتها بنفسي، وزي ما حضراتكم شايفين ما كانتش جد يعني. طيب بالنسبة لأخوه؟ أخوه يا فندم راجل عاطل عايش في البلد زاوية الساقية، وكان الأستاذ نفسه شايلة منه الانحراف. انحرافه يعني إيه؟ كان لص؟ كان قطاع طرق في البلد؟ أبدا يا فندم، ده كان راجل غلبان صحته عليلة، بس كان مدمن مخدرات وشكله وحاله يكسف. أخوه الأستاذ أحمد كان ما بيحبوش؟ كان بيكسف منه يا فندم ويستعر منه، وكان طرده ومنعه إنه يدخل البيت. لكن قول لي. نعم. مفيش حب في حياة الأستاذ أحمد؟ مفيش صداقات نسائية؟ علاقاته بالستات يا فندم كانت علاقات عابرة، مقابلات في نوادي أو محاضرات أو تليفونات برضه كانت عابرة. ما كانش بيخش البيت أي ستات؟ واحدة بس، الأنسة ليلى، طالبة جامعية، أحبت الأستاذ في الصمت وتتلمذت عليه وأوهمته إنها بتعمل عنه رسالة، وبعدين ما وجدتش تجاوب انسحبت من حياته من شهرين بس يا فندم، ورجعت لخطيبها وزمانها اتجوزت. طيب استريح يا مجاهد وبعدين نكمل. دي تاني معاينة من غير ما ابتدي الحاجة، لسه راجع من شقة الأستاذ أحمد عادل. وتقرير الطبيب الشرعي ما يبلش فيه. الوفاة نتيجة اختناق، إنما إيه وسيلة الاختناق التقرير ما حددش. خصوصا ما فيش آثار ضغط على الرقبة ولا آثار إيدين ضاغطة ولا جروح ولا مقاومة. وإيه بقى أقوال الناشر وجوز الست المعجبة؟ في محاضرها مستنياك. طلعتوا منها بحاجة؟ أبدا، ثبت إن زوج المعجبة عدل عن شكه من أول مقابلة مع الأستاذ أحمد عادل، ونزل آسف معتذر بعد ما بدأ حواره معاه بتهديده بالقتل. واستمر صداقتهم زي ما أفاد مجاهد؟ بقوا سمن على عسل لآخر لحظة. الله، والناشر إياه؟ والله أثبت إنه اصطلح مع الأستاذ بعد ما كان هدده بالقتل من شهور.
اصطلحوا ازاي؟ الأستاذ اقتنع بأن الراجل معرض لخسارة عنيفة، ما خلصوش، سمح له بعقد على الكتاب المطلوب. وأبرز العقد؟ أبرزه، مسجل وموثق من شهر ونص. يبقى انتفى دافع القتل والانتقام منه. مش بس كده، الراجل أبرز إيصال بتوقيع الأستاذ أحمد إنه استلم منه 1000 جنيه تحت الحساب نقدا. نقدا؟ أيوة، ودي نقطة ما جابش سيرتها مجاهد في أقواله. الفلوس دي ضروري الأستاذ كلف مجاهد بيدعها البنك، أو على الأقل سبب في البيت ولو مؤقتا. مجاهد ما جابش سيرة ال1000 جنيه على الإطلاق، مع إنه كان بيهتم بأدق التفاصيل. وتاريخ الإيصال إمتى؟ هتندهش لما تعرف إنه كان قبل الجريمة بيومين 2. يبقى الفلوس راحت فين؟ احنا بعتنا سألنا البنك عن آخر إيداع باسم الأستاذ أحمد كان قد إيه؟ والبنك أفاد؟ أفاد بأن آخر إيداع كان مبلغ 170 جنيه من أسبوعين. طيب، دي معلومات مهمة قوي. سيبوا لي المحاضر وتأكدوا من البنك إن توقيع الأستاذ على إيصال ال1000 جنيه هو توقيعه الحقيقي. بكرة بإذن الله نجيب لك رد البنك. مش لازم مجاهد يعرف دلوقتي إننا عرفنا حكاية ال1000 جنيه. اسمك وعنوانك ايه؟ اسمي عبد اللطيف الباجوري، وعنواني زاوية الساقية شرقية. عملك؟ ماليش شغل، لأني طول عمري مريض وكنت بتعالج وتحسنت والحمد لله. عايش امال منين؟ من مساعدات أخويا الأستاذ أحمد عادل المؤلف المشهور. أحمد أخوك شقيقك؟ من أب واحد وأم واحدة، وأني أكبر منه بسنة. عرفت إن أخوك مات قتيل؟ أيوه، عرفت النهارده بس لما طلبتوني أطرحها من البلد على هنا. علاقتك بأخوك كان شكلها إيه؟ لحد 3 شهور كانت علاقتنا سيئة. والسبب؟ كان هاملني، كان مقصر في حقي. إزاي؟ كان في خلافات على ميراث أو على أرض مثلا؟ أبدا، ما ورثناش حاجة، لكن أنا اتولدت ضعيف الصحة ومشيت في طريق غلط. يعني إيه؟ يعني كنت مدمن مخدرات لغاية المخدرات ما كلت مخي، ولولا أخويا اللي حجني وعالجني كان زمان دلوقتي في مستشفى المورستان. أنت متهم بقتل أخوك يا عبد اللطيف. مش ممكن، ده أخوي وملناش في الدنيا إلا بعض. ومع ذلك قتلته يا عبد اللطيف. ما قتلتوش يا فندي، وربنا هو العالم. تنكر إنك هددته بالقتل؟ ما انكرش، بس ده كان زمان قبل ما يصلح غلطته معايا. غلطته؟ ايوه، اهماله ليا. كان حاكم عليا افضل في البلد بعيد عنه، كان بيستعر مني ازاي يبقى له اخ منحرف وصايع وهو الاديب المشهور. كلامك معقول وسليم، امال كنت على وشك جنان ازاي؟ ما اخويا الله يرحمه عالجني من الادمان، صرف عليا جنيهات يامه، وهو ربنا شفاني من المرض من الادمان. اخوك كان عامل لك مرتب شهري؟ ايوه، لما استجمت وتأكد اني ناوي التوبة ساعدني بقرشين، ومن 3 شهور بيديني كل شهر 20 جنيه بحالهم، غير علاجي وسكن ببيت العيلة. اخر مرة شفت اخوك فيها امتى؟ اول الشهر ده لما جه ودفع لي المعلوم، ودي كانت تاني مرة بيزورني فيها في البلد ويدفع لي بعد ما اطمن عليا وعلى حسن سلوكي في اول كل شهر. ما نزلتش القاهرة قريب وزرت اخوك؟ من 3 شهور ما جتش، ويشهد بكده الدكتور اللي اخويا كلفه يعالجني عندنا هنا في المركز، يوميا تقريبا كان بيشوفني. طيب يا عبد اللطيف، اتفضل دلوقتي. مجاهد. نعم. انت نسيت نقطة مهمة. ايه هي يا فندم؟ يا اخي حكاية ال1000 جنيه ما قلتلناش عليها ليه؟ 1000 جنيه بتاعت ايه؟ اللي دفعهم الناشر توفيق للأستاذ أحمد. ما عنديش علم بيهم يا فندم. بس انت اللي خدتهم بايديك من الراجل. ما حصلش يا فندم، ده يبقى كذاب. ما تتسرعش يا مجاهد، الراجل مستعد لمواجهتك، بيقول انك خدت الفلوس لما شاور لك الاستاذ ودخلت شلتهم مطرح ما بتشيلوا الفلوس. لو كان ده صحيح يا فندم كنتوا تلاقوا الفلوس في الدولاب، هو ده ما كان شيل الفلوس. واحنا بنعاين وبنفتش ما لقيناش غير ال5 جنيه هياها، وانت قلت ان دي اخر فلوس فعلا. انا ما حضرتش تسليم فلوس يا فندم. مستعد تواجه الناشر توفيق؟ قوي يا فندم، قوي. مصمم على اقوالك؟ مصمم طبعا، ما بقاش الا الاتهام في ذمتي كمان. تفتكر يكونوا راحوا فين؟ اذا كان دفع له 1000 جنيه يبقى هو اللي جه وخنق واستردهم. ايه مصلحته؟
ده يهمه ان الاستاذ يعيش ويعيش ويكتب الكتاب المطلوب. معرفش يا فندم، حرام عليا اتهم الراجل رغم انه اتهمني زور في واقعة ما حصلتش خالص. الحقيقة يا مجاهد انت قدمت لنا معلومات سليمة في معظمها، بس بخلت على العدالة بحكاية ال1000 جنيه. لو كانت حصلت كنت قلتها يا فندم. ايوه كنت قلتها. طيب يا مجاهد، انا عاتب عليك بحكاية تانية. اتفضل يا فندم اتفضل. بقى يا راجل ما تقولناش ان الاستاذ اصطلح مع اخوه وعالجه واكرمه. ما عرفتش دي يا فندم، ما عرفتهاش. ازاي؟ ولا عرفتش كمان انه زاره في البلد مرتين؟ ابدا يا فندم، ابدا ابدا. يجوز يكون عمل كده من ورايا. ولا ان الاستاذ رتب لاخوه واحد دكتور وصرف عليه وعمل له 20 جنيه شهري؟ دي اول مره يا فندم بسمع فيها المعلومات دي. يا راجل يا راجل، بس تلاقيك نسيت تقول لنا وسبتنا نفهم ان عبد اللطيف هدد اخوه بالقتل من غير ما تقول لنا انهم اصطلحوا، والراجل تاب عن المخدرات وشفي من الجنان. والله يا فندم انا قلت كل اللي اعرفه. انت الناشر التوفيق عبد منوعات الملك. الراديو تحت امرك يا سيادة حصريات قدامك درامية. مجاهد درويش اللي كان عنده الاستاذ احمد عادل، هو ده نفسه؟ ايوه طبعا يا فندم. يعني عارفه كويس؟ طبعا يا فندم، الا اذا انكر هو انه يعرفني. شفته وهو في خدمة المرحوم؟ 2 اهو تقريبا يا فندم، وياما اتعاملنا مع بعض. يعني ايه اتعاملتوا مع بعض؟ يعني هو اللي كان الاستاذ بيسلمه شيكاتي او فلوسي النقديه اللي بدفعها له. يسلمها ليه هو؟ ايوه يا فندم، ما هو الامين بتاعه واللي قايم بشؤونه في البيت والبنك والمطابع. الكلام اللي قلته قبل كده في استجوابك السابق انت لسه مصمم عليه؟ طبعا يا فندم. تقدر تكرره في مواجهة مجاهد درويش؟ أوي يا فندم. آخر مرة شفته وشفت الأستاذ فيها دفعت لهم 1000 جنيه نقدا. مين اللي خدهم منك بالظبط؟ مجاهد درويش. لما الأستاذ شاور له ياخدهم خدهم مجاهد بإيديه وعدهم كويس وسابنا ودخل شالهم جوه، والأستاذ الله يرحمه مضى الاتصال ومشيت. ايه رأيك؟ ايه رأيك في الكلام ده يا مجاهد؟ ما حصلش يا فندم، واسمح لي اقعد عشان مش قادر اصلب طولي. اقعد يا مجاهد. طب يا سيد توفيق، عاوزين تقول لنا ازاي اصطلحت مع الاستاذ الله يرحمه بعد ما اختلفتوا هددته بالقتل؟ انا يا فندم قلت الجزء ده في استجواب سابق. معلش اسمعه منك بنفسي. انت ادليت بشهادتك دي قدام زملائي، انا قريتها مكتوبة وافادتنا بالفعل. انا اصلا يا فندم كنت قابض عربين من زملاء ناشرين وتجار كتب واصحاب مكتبات في بلاد عربية تحت ذمة مذكرات الأستاذ أحمد عادل، من غير ما تستأذنه أو تتفق معاه؟ لا يا فندم، بس احنا كان في تعامل سابق وما جاش على بالي إنه هيعز عني الكتاب ده رغم إني عرضت عليه مبلغ ضخم. كان وجهة نظره إيه في رفض التعامل معاك؟ هو الله يرحمه كان مثال نادر للوفاء من عطفه على أولاد الحاج زكي، أول ناشر ساعده وجعل إنتاجه حكر لهم لمدة كام سنة. ورفض يبيع لك مذكراته؟ أيوة يا فندم. ولما لقيت موقفي مهزوز في السوق وسمعتي بين التجار هتتأثر، عملت ايه؟ وسطت ناس كتير بينه وبينه، أقنعوه بضرورة إخراجي من الورطة دي وصوروا له خطورة موقفي، خصوصا وإن اتصرفت في الفلوس اللي خدتها من الناس. وبالشكل ده اقتنع الأستاذ أيوة يا فندم اقتنع وقبض 1000 جنيه الأولى، وكان لسه فاضله في ذمتي 1000 جنيه تانيين. واستلم منك 1000 جنيه مجاهد درويش؟ أيوة يا فندم، وأقسم على ذلك. لسه مصمم على الإنكار طبعا يا مجاهد. مجاهد أغمى عليه يا فندم. مجاهد، خسارة إنك تتحول من أديب يدي للناس المتعة الفنية والحكمة والجمال إلى قاتل لص خاين للعيش والملح. يا فندم أنا مش عارف إزاي أقنعكم ببراءتي. براءة؟ أيوة. براءة إيه بقى يا مجاهد؟ يا ابني كل الأدلة ضدك. يا فندم لما تقدموا القضية للمحكمة يكون ربنا رزقني بمحامي يفند الأدلة دي. طبعا الفلوس اللي معاك 1000 جنيه يخلوك توكل أعظم محامي. أبدا أبدا، أنا كنت هستأذنكم في الاتصال بواحد بلدياتي اسمه عبد الوارث عشان يوكل لي محامي. ده اللي انت شايل عنده 1000 جنيه؟ يا فندم مفيش حاجة من دي أبدا، مفيش حاجة من دي أبدا. بس بصراحة انت استعملت في جريمتك طريقة مبتكرة. يا سيادة المحقق، يا سيادة المحقق، أنا أخيب من الخيبة، أنا راجل فلاح ساذج. لا يمكن تكون وسيلتك لقتل الأستاذ أحمد وسيلة راجل فلاح ساذج. خلاص يا فندم، خلاص يا فندم، مدام حضرتك مصمم على التهاني.
ما فاتش عليك جملة خالدة بتقول الجريمة لا تفيد؟ طبعا يا فندم، وعرفها كويس قوي. وضروري تعرف ان المجرم عادة بيسيب وراه خيط مجهول، لما بيقفشوا المحقق بيقفش بيه المجرم. واعرف دي كمان يا فندم. ومع ذلك لان ساعة القضاء بيعمل بصر، ولان كل تدبير ربنا بيخلق له اثر، بصمة توصل للحق، انت سبت نفس الاثر، البصمة. بس ايه هي يا فندم؟ انت ذكائك من نوع الخطر، بس ليه تتعب قلبنا وتجرجر ناس أبرية تحاول تلقي جزء من الشك حواليهم واحد واحد؟ بس يا فندم لو في دليل مقنع. في يا مجاهد، في أدلة كتيرة على إنك المجرم القاتل. انتوا بتقولوا يا فندم مات مخنوق، هخنقه ليه يا ناس؟ ده انا كانت ايديا تنقطع قبل ما تتمد عليه. انت ما خنقتوش بايديك يا مجاهد، خنقته بالظهور. الظهور؟ ايوه، اعترف. انت استبدلت الظهور الصناعيه في اوضه نومه بعد ما نام بظهور طبيعيه. الاكسجين فسد، اختنق، ولما تنبهنا الى وجود ظهور طبيعيه في اخر معاينه جرينا ورا الاشتباه ده، وثبت انه مات مختنق بفساد الهواء بعد ما قفلت عليه كل الشبابيك. مش ممكن يا فندم، مش ممكن. دي فكرة ما تخطرليش على بالي يا فندم. ما اعرفش ان الظهور الطبيعية تخنق. تعرف يا مجاهد، تعرف. انت اقريت في سياق التحقيق انك عاشق كتابات الاستاذ وقاري كل رواياته عدة مرات. ودي ايه صلتها بالتحقيق يا فندم؟ في احدى روايات الاستاذ البطلة الحسناء تخلصت من جوزها العجوز بقتله بالزهور، وانت حطيت له زهور من نوع معين وبكمية كافية. لكن دي رواية قديمة يا فندم وزمان نسيتها. ما تحاولش الانكار وتتعبنا على الفاضي. بعد اسم السيد رئيس النيابة يا مجاهد. نعم يا فندم. احنا عندنا أدلة حاسمة تانية. زي ايه يا سيادة المحقق؟ صاحب محل زهور الصباح ايوه شاهد انك اشتريت منه الزهور يوم ارتكاب جريمتك، واحنا عرفنا المحل من الكارت اللي كان مع البوكيه، وانت نسيت تنزع الكارت ونسيت ترفع الزهور الطبيعية قبل ما تبلغ بوفاة الأستاذ، لأن المجرم دايما بينسى ثغرة صغيرة قوي تؤدي إلى الكشف عنه. اعترف، كفاية تضليل. هعترف أنا فعلا عملت كده. الشيطان زي لي الجريمة. عيني راحت على فلوس قبضها الأستاذ قبلها بيومين، 1000 جنيه مرة واحدة. أيوة 1000 جنيه مرة واحدة. وفي الشهور الأخيرة كنت حاقد عليه، إعجابي بيه تحول إلى حقد عليه. اسمه بيكبر، إراده بيتضخم. 2 سنين وأنا مخلص له، لكن هو كان أناني قوي. اكتفى إن أشتغل له خدام أمين، وكان ممكن أستمر على إخلاصي له. وأنا تايه عميان احنا حقيقة وضعي. خدام نظيف لغاية ما قابلت بلدياتي عبد الوارث، لقيته ما شاء الله بقى تاجر غني في 1.5 سنة. حبيت تبقى زيه وتغتني بسرعة وتنازلت عن أحلامك الأدبية. أيوة يا سيادة المحقق، الإغراء كان شديد يا فندم. عبد الوارث ده كان أخيب ما فينا في البلد، ويوم ما قابلته كان نقطة تحول في حياتي. مين؟ مجاهد ودرويش. سلامات يا ادم مجاهد. اهلا يا عبد الوارث، ايش حالك؟ اتفضل يا مجاهد، اقعد اشرب قهوه معايا. الله، ايه اللي جابك مصر يا عبد الوارث؟ انا يا اخويا في مصر من 1.5 سنة، وانت يا اخويا سبت البلد وقلت عدولي. ما انت عارف جيت مصر عشان اشتغل في الادب والصحافه، ومن يوميها ما حد سمع منك لا حاجه في الجرايد ولا حاجه في الراديو زي ما فهمتنا. دي حكايه طويله يا عبد الوارث قوي. كل البلد بخير واخوك والمحل عال العال. هات قهوه هنا يا استاذ. ده واجب علينا يا عبد الوارث. وايه اللي حدفك النواحيد يا عبد الوارث؟ اصل يا اخويا بستلطف في البوفيه الهادي ده، اميل عليه اشرب قهوتي واريح مخي من الشغل. ما قلتليش يا عبد الوارث بتشتغل ايه في مصر؟ بقى انا بعت الفدانين واتكلت على الله وجيت اشيل واحط في سوق العربيات. ولا عبد الوارث وانت مالك ومال العربيات؟ كنش ميكانيكي ولا عبد الوارث؟ كنش ميكانيكي ولا يعني ميكانيكي؟ بتاجر فيهم، سمسار عربيات من جهه
ومن جهه تانية بشغل القرشين في البيع والشراء. ومبسوط يا عبد الوارث؟ يا رضا والله الحمد، والسوق ماشي كويس قوي قوي قوي. مش الكتابه والقرايه بتاعتك اللي ما طلتش منها طايل. ما تفكرنيش يا عبد الوارث، ما تحصرنيش، عمري بيتسرسب مني وانا واقف محلك سر. ما لقيتش حتى ولا شغلانه بسيطه تتلزق فيها؟ بشتغل سكرتير يا سيدي للاستاذ احمد عادل. والاستاذ ده بقى بتاع ايه بقى كده، موظف؟ ايه دي عاوزه لها شرح طويل قوي يا عبد الوارث. وبتكسب كتير من الشغلانه دي يا مجاهد؟ باكل وبشرب وانام وانكسي، احسن اكل واحسن شرب واحسن كسوه، وبلاقي في ايدي اخر الشهر حسبة 8 و10 جنيه. لكن دي شغلانه ملهاش مستقبل يا مجاهد يا اخويا. المستقبل في الادب والروايات، وهو الاستاذ وعدني بانه يزقني ويساعدني. بكره ان شاء الله هبقى مشهور قوي وغني ولا عبد الوارث قوي. الله يرحم والدك يا مجاهد، خيبت امله. بقى هو كان بيعلمك عشان تنزل مصر تجري ورا خيالات كدابه. خيالات كدابه ازاي يا عبد الوارث؟ ثم انت يعني مش لازمك تتجوز ويبقى لك بيت، ولا تكونش ناوي كده تقضي عمرك كده سكرتير. عندك حق يا عبد الوارث، يمكن ربنا بعتك عشان تفتح عيني على حقيقه ما فكرتش فيها. انا والله افتكرتك ديك النهار وقلت فينك يا مجاهد وفين اراضيك يا ترى، وقلت يا ريت اقابلك والاقي حالتك اتيسرت واجرك معايا في تجاره العربيات. عبد الوارث، ايه يلزمها راس مال كبير دي؟ انا ابتديت ب1000 جنيه. 1000 جنيه والحمد لله، ربنا باركهم وزادوا، بقالي في البنك دلوقتي 3000 جنيه ونص. 3000 جنيه، ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله، ربنا يزيدك يا سيدي. تجيب الفلوس يا مجاهد ان شاء الله كده، لما تشتهر وتتغني ابقى قابلني، بس يكون معاك ولو 1000 جنيه اشغلهم لك معايا. وتكسبني دهب يا عبد الوارث؟ اقل له هكسبك اكتر من الثمن ولا 10 جنيه اللي بتكسبهم دلوقتي. كمل يا مجاهد وبعدين؟ خلاص يا فندم، الفكرة اتمكنت مني، صرت على وضعي، شلت 1000 جنيه يوم واحد في الدولاب، وتاني يوم كنت بسرقهم وبخلوا الأستاذ أحمد عادل. هو اديت 1000 جنيه لعبد الوارث؟ ما لحقتش يا فندم، هدلكم على مكانه. الشيطان غلبني، والرغبة في الغنى السريع ولو من الطريق حرام، وصورني ان الاستاذ احمد عادل هو وامثاله من المشاهير سدين الطريق عليا وعلى امثالي. لقيتني من سنتين بشتغل عنده خدام تقريبا، مش عاوز يسمح لي ان انا اظهر. تصورت انه بيغير من مواهبي وانه السبب في اني هفضل كده يا فندم، بينما هو فوق في القمه وانا لسه في السفل. الله يرحمه، الله يرحمه يا فندم، ما كانش يستاهل مني كده، لكن هو الشيطان والطمع وعمل قلب حرضني على الغدر، وانا استاهل جزاء يا فندم. المحكمة تقرر مصيرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. مساء الخير يا ماما. عايزة، انت جيت لوحدك؟ لوحدي؟ ابوك ما جاش معاك؟ بابا هو مش هنا؟ لا، من ساعة ما خرج العصر عشان يروح النادي ما رجعش لحد دلوقتي. غريبة. هي غريبة وبس، ده عمره ما عملها، عمره ما اتأخر لحد دلوقتي. معقولة يقعد في النادي لحد دلوقتي؟ مش ممكن، ده انا كنت فاكرة انه هيرجع معاك. لا، ما انا ما رحتش النادي يا ماما. المهم ابوك راح فين؟ يعني عبده السواق لسه ما رجعش؟ هيرجع ازاي من غير ابوك؟ فانا هتجنن. اتحرك يا اخي، اعمل حاجة. طيب يا ماما، حاضر، بس هدي نفسك. اوه، ابوك ما رجعش، لا حس ولا خبر، وتقول لي هدي نفسك؟ اطلب لي النادي اوان. حاضر يا ماما. حشمت بيه. ايوه. تليفون علشان سعادتك. مين؟ منزل شيخون بيه محرم. طيب. الو. مساء الخير يا حشمت بيه. اهلا سريرة هانم. هو شيخون مش معاكم في النادي؟ شيخون بيه؟ لا يا هانم، مش موجود معانا دلوقتي. ازاي؟ ده خرج من البيت على النادي. ايوه ده صحيح، هو فعلا جه على النادي، بس الحقيقة بعد ما قعد معانا حوالي ساعة بعدين استأذن. استأذن؟ ايوه، قال انه رايح عند محمود بيه محرم اخوه.
يعني هو في الزمالك دلوقتي. ما دام ما رجعش لحد دلوقتي يبقى هناك. طيب، متشكرة يا حشمت بيه. العفو يا هانم. أوروبوار. ما قعدش في النادي غير ساعة واحدة. يبقى اكيد عند عمي. مش ممكن يقعد عند عمك لحد دلوقتي، مش ممكن. مش ممكن ليه بس يا ماما؟ اطلب لي بيت عمك. الو. ايوه يا سميحة. اهلا يا طنط، ازاي؟ قولي لي الاول، عمك شيخون عندكم؟ انكل شيخون؟ لا يا طنط، مش عندنا. ها؟ مش عندكم؟ ازاي؟ اديني مامتك بسرعة. حاضر. ماما، ماما. ايوه طنط سريرة. اهلا يا سرية، ازيك؟ اهلا يا عنيات. قولي لي، شيخون مشي امتى من عندكم؟ مشي امتى من عندنا؟ هو قالك انه جاي عندنا؟ ايوه، خرج من النادي على عندكم. ابدا، ده ما جاش هنا بقاله اكتر من اسبوع، حتى محمود كان قلقان عليه. يعني كمان محمود مش معاه؟ او جايز يكونوا اتقابلوا بره البيت. محمود مش هنا. مش هنا؟ ايوه، محمود مسافر البحر الاحمر وميعاده يجي الليله. واللي عمل ايه دلوقتي؟ هنعمل ايه يا عيسى؟ ابوك راح فين؟ طب اهدي بس يا ماما. اوه، ما تقوليش الكلمه دي. اهدى ازاي؟ منين اجيب الهدوء اللي بتقول عليه؟ ابوك عمره ما اتاخر، عمره ما راح مشوار من غير ما يدينا خبر، عمره ما خطى خطوه الا ونكون عارفينها. اول مره تحصل من يوم ما عرفته وعشت معاه. راح فين؟ راح فين؟ ايه بس هو المشوار اللي ما قالش عليه وغاب بسببه لحد دلوقتي. حتى السواق ما نعرفش راح فين. اكيد جرى لهم حاجه. لا لا لا، ما تقوليش كده يا ماما. امال ما جوش ليه؟ مش ممكن شيخون يقعد بره من غير ما يتصل بينا، مش ممكن. طب انا هخرج ادور عليه. تعالى هنا. هتروح فين؟ هلف على كل الناس اللي يعرفهم يا ماما. انت بتهبل بتقول ايه؟ تلف على مين ولا مين ولا مين؟ هو في حد في البلد ما يعرفش ابوك؟ في حد ما يعرفش شيخون بيه محرم؟ بابا كل الناس بتحبه. وليه ما تقولش ان فيه اللي بيكرهوه؟ بس ده عمره ما اذى حد، افضله على كل الناس اللي يعرفوه، سمعته احسن سمعة، تاريخه معروف واضح زي الشمس. يا خوفي لا يكونوا عملوها. ماما، يا خوفي لا يكونوا قتلوه. انا هخرج ادور عليه، هسافر له العزبة. لا، لو كان في العزبة كان اتكلم. يمكن راح اسكندرية يا ماما. شيخون عمره ما سافر بالليل. امال هيكون راح فين بس؟ اقعد ما تخرجش. مش عاوزاك انت كمان تخرج، واقعد لوحدي استناكم وما اعرفش طريقكم فين. انا عندي امل انه هيتكلم او يجي. وانا قلبي مقبوض، الشيطان بيصور لي حاجات كتير. ارجوك يا ماما، ارجوكي بلاش التشاؤم الغريب ده. بابا، الحمد لله على السلامة يا بابا. اهلا اهلا روح قلبي. اتأخرت كده ليه يا محمود؟ وغوشتنا عليك. ده انا جيت بالعافية يا عنايات، كان مفروض ابات الليلة واجي الصبح، لكن خفت فعلا لا تتوهشوا. ياه، ده انت معفر قوي يا محمود. ايوه فعلا، خليهم يحضروا لي الحمام. بس الأول لازم تتصل ببيت أنكل شيخون يا بابا. اشمعنى يعني؟ مش وقت يا سميحة، باباكي جاي تعبان من السفر ولازم يستريح. ايه الحكاية؟ اصل سريرة مرات اخوك اتكلمت وسألت عليك. سألت عليا؟ ليه؟ أصل أنكل شيخون خرج وما رجعش وهم قلقانين قوي. سريرة دي طول عمرها تعمل من الحبة قبة. بس دول ما يعرفوش عمي راح فين يا ماما، ودي برضو حاجة تقلق، مش كده ولا ايه يا بابا؟ الله، بابا انت سرحت في ايه؟ لا ابدا. طب اطلبهم لحضرتك علشان تطمن. لا ايوه، اطلبيهم عشان اسال عيسى واشوف عمك شيخون جه ولا لسه. حاضر يا بابا. ولا اقول لك استني. بلاش دلوقتي يا سميحه، انا اصلي تعبان شويه وكمان لازم اخد الحمام الاول. حاضر يا بابا. هي البت مهتمه كده ليه؟ ابدا، تلاقيه عايزه تتكلم عشان تكلم عيسى ابن عمها. ايوه صحيح، الاولاد متعلقين ببعض من زمان. مش ولاد عم ومتربيين مع بعض. عيسى ولد كويس،
بس امه دي مشكله. واحنا مالنا ومالها؟ مالنا بيها ازاي؟ مش امه؟ على كل حال مش وقته، خلينا في اللي احنا فيه. قصدك شيخون؟ غيابه عامل دوشه كبيره، يكون راح فين؟ انت بتساليني؟ قصدي لو سريره اتكلمت وسالت. يعني يجوز انه سهران مع جماعه اصحابه، واذا كان عمره ما عملها يبقى ما نعرفش راح فين. ماما، قومي نامي يا ماما. انام؟ وده وقت نوم؟ الساعة داخلة على 3. عقلي هيشت من كثر التفكير. استريحي شوية والصباح رباح. أول مرة أشوف سرير أبوك فاضي. يا ماما الحكاية واضحة اهي، أكيد بابا هيبات برا ويجي الصبح. ماما. يا ساتر يا ساتر يا رب. ايه مالك يا ماما؟ كابوس فظيع. انا قلت لك تقومي تستريحي يا ماما. أنا يا غفلت غصب عني. انا كمان نمت وانا قاعد على الكرسي. الله، ده النهار طلع. ايوه الساعة كانت بتدق دلوقتي. الساعة 6. النهار طلع وابوك لسه ما جاش. انا هعمل لحضرتك الشاي واغير هدومي وهنزل حالا. سامع؟ دي عربية بابا، مش قلت لك انه هيرجع يا ماما؟ وده فصل يعمله ده. طب بس ما اشوف. يوه بقى يا ماما، احنا ما صدقنا ولا هنعملها خناقة؟ روح افتح له. بس اوعي تزعليه يا ماما، ها؟ علشان خاطري، ها؟ يا ولد روح بقى ما تنرفزنيش. صباح الخير يا عيسى بيه. صباح الخير. عم عبده. الله، امال فين بابا؟ ما طلعش معاك ولا ايه؟ شيخون بيه؟ انا كنت فاكر انه هنا وجاي عشان اشوفه. ايه الحكايه يا استاذ عبده؟ فاكر انه هنا ازاي؟ انت مش كنت معاه؟ لا يا هانم، سعادة البيه ما كانش معايا. ايه؟ مش ممكن، انت خرجت معاه وانت اللي فاتح له باب العربيه. شيخون بيه سابني ونزل من العربيه وبعد كده ما شفتوش. شيخون استني بس يا ماما، استني. بتقولي يا عم عبده سابك ليه ونزل من العربيه؟ سابك فين؟ مين اللي ندهله؟ ليه ساب العربيه؟ اهدي يا ماما اهدي بس، خليه يتكلم. لا مؤاخذة بيه، انا مش فاهم حاجه. يعني ايه؟ يعني افهم كده ان حضراتكم ما تعرفوش البيه الكبير فين؟ ابدا ابدا. ولا حتى سيادته اتكلم او بعت حد يسيب خبر؟ ابدا ابدا. تسمح لي اقعد يا عيسى بيه؟ اتفضل يا عم عبده. خد سيجاره. شكرا بيه، شكرا. انا طول الليل وانا قاعد في العربيه وبحرق في سجاير. ايه اللي حصل يا استاذ عبده؟ ايه اللي حصل؟ ولع السيجاره. متشكر. ايه بقى اللي حصل يا عم عبده؟ انا خرجت مع البيه الكبير عشان اوصله النادي زي كل يوم. ركب سيادته معايا ووصلته للنادي. قلت هياخد قعدته مع البهوات زمايله واصحابه. كان المفروض ان ادخل النادي زي العاده واقعد في البوفيه. المره دي شيخون بيه قال لي استناني في العربيه. استنيت في العربيه، غاب حوالي ساعه كده واخيرا خرج من النادي. وبعدين انا دورت الموتور وخرجت عشان افتح له باب العربيه. لقيته بيشاور لي عشان ما افتحش الباب، ولما قرب مني قال لي ابطل الموتور واستناه في العربيه. طب وبعدين؟ سابني ومشي على رجليه. راح فين؟ ما اعرفش. ما قالش رايح فين؟ ما قالش. وبعدين رجع تاني؟ لا يا ست هانم ما رجعش. شيخون. وبعدين ايه اللي حصل بعد كده بالظبط؟ انت عملت ايه ولا رحت فين؟ انا ما اتحركتش من مكاني، فضلت مستنيه طول الليل في العربيه، ولما طلع النهار وما رجعش جيت على هنا على طول عشان اطمن عليه. ازاي تسيبه يمشي لوحده؟ ازاي؟ يعني كان هيمنعه يا ماما؟ شيخون يعني راح فين؟ الارض انشقت وبلعته؟ هو ايه؟ نمله؟ ده شيخون محرم. شيخون راح فين يا ناس؟ اهدي يا ماما اهدي بس. قوم انت واتحرك دور على ابوك.
شوفوا راح فين، اقلب الدنيا واسال كل اللي يعرفوه. مش ممكن، يعني هيروح فين؟ ما هو ده اللي مش فاهمينه لحد دلوقتي يا عمي. انتوا اللي المفروض تعرفوا طريقه، تعرفوا راح فين. ما هي العصبية دي مش هتفيد يا سريرة. ما هو اخوك برضه زي ما هو جوزي يا محمود. مش معقول نعرف نفكر بالعصبية دي. معلش اعذرها يا عمي، احنا طول الليل صاحيين واعصابها تعبانه. انا مش اعصابي تعبانه، انا عاوزه اعرف ابوك راح فين. احنا قلبنا الدنيا، اتصلنا ورحنا كل مكان، وللاسف الشديد ملوش اي اثر. بس ضروري هنلاقيه يا حشمت بيه. ان شاء الله هنلاقيه يا محمود بيه، بس انا من رايي بقى اننا نبلغ الجهات الرسميه. مش معقول كده يا محمود، هتفضل تعطل شغلك ومصالحك بالشكل ده ومن غير نتيجة. هي مشكلة قدامنا ولازم نشوف لها حل. وحياتك اللي اتلخبطت والنوم اللي خصمته. معلش، كل شيء له نهاية. هي باين لها نهاية، الحكاية عمالة توسع وتتعقد وكل ده على دماغنا واخرتها. مفروض ان اخويا، ودي لوحدها مسؤولية قدام سريرة وعيسى. افتكري كويس يا سريرة هانم، يعني شيخون بيه ملوش اي اعداء؟ ما افتكرش. اذا تعتقدي ان له اعداء؟ لا، ما اظنش شيخون ملوش اعداء، لكن ده ما يمنعش ان يكون في حد ضده. طيب ما حصلش خلافات بينه وبين اي حد؟ اي حد زي مين؟ انا ما كنتش ملمة بكل شؤونه. الحقيقة كل الشواهد بتقول ان ملوش اعداء، ما حصلش اي محاولات سرقة او اختلاس او اي شبهة اسباب تؤدي الى ارتكاب جريمة. يعني شيخون راح فين؟ عيسى، سرحان في ايه؟ في اللي حصل يا سميحة. لحد امتى يا عيسى؟ لحد امتى هتفضل تعذب نفسك العذاب ده كله؟ مفروض انك تكون اشجع من طنط. ماما، انا فعلا خايف عليها. صحتها تعبت قوي، انتوا الاتنين عمالين تتبالوا يوم بعد يوم. انا عارفة طبعا انه شيء فظيع لما نشوف اعز اللي لينا بيختفي من غير ما نعرف ليه اختفى او راح فين. ده اللي هيجنني. ماما ليل ونهار وعينيها مفتحين من غير نوم، ولو نامت بتصحى مفزوعة وتدور على بابا في اوض البيت. يا ريتها تيجي عندنا. لا ماما، مش ممكن تسيب البيت الا لما تعرف بابا راح فين. خلي بالك منها يا عيسى. انا ما بسيبهاش ابدا يا سميحة. يا حبيبي يا عمي، يا ترى رحت فين يا عمي؟ عيسى. مساء الخير يا ماما. مساء الخير. كنت فين؟ لا ابدا. كنت مع بنت عمك. ايوه يا ماما، كنت عندهم في البيت وخرجت معاها علشان تشتري حاجات ووصلتها. من هنا ورايح ما تروحش هناك تاني. ايه؟ ليه يا ماما؟ ده بيت عمي وسميحة بنت عمي. الله، ليه يا ماما تقولي كده؟ اقعد يا عيسى. في حاجة يا ماما؟ اقعد. انا عاوز اقول لك على حاجة عشان تقول لي قرارك النهائي. خير يا ماما. عيسى، انا ما قلتش كل اللي عندي في التحقيق. ها؟ ما قلتيش كل اللي عندك؟ انت خبيتي حاجة يا ماما؟ في حاجة مخبياها وانا معرفهاش؟ ايوه. ايه يا ماما؟ هقول لك على كل حاجة، بس لازم تساعدني. ارجوكي تتكلمي يا ماما. انا قلت في التحقيق اني ما اعرفش اي اعداء لابوك. ايوه، وده حقيقي يا ماما. لا مش صحيح. ايه؟ يعني بابا له اعداء؟ عدو واحد بيكرهه من زمان. ومين هو يا ماما؟ عدو خاين غدار، الحقد عماه وخلاه يعمل اللي عمله في ابوك. بس مين هو؟ عمك. ايه؟ عمي؟ عم محمود؟ لا مش ممكن، مستحيل. اسمعني يا عيسى. لا مش ممكن يا ماما، مش ممكن. عمي محمود؟ لا لا، مش ممكن، مش ممكن. عيسى. لا يا ماما، مش ممكن ابدا. انت بتسيء الظن بعمي لدرجة الاتهام. مفيش غيره،
ده اتهام خطير يا ماما، خطير. ابوك ملوش اي اعداء غير عمك. وايه دليلك؟ ها؟ مفيش اي دليل ممكن تقنعيني او تقنعي اي حد بيه. عندك دليل على اتهامك ده؟ ايوه. وايه هو الدليل؟ قلبي. قلبك؟ لا، مش كفايه. الظنون لوحدها عمرها ما بتكون دليل. بس الشك بيوصل للحقيقه. انت بتكرهي عمي. لانه بيكره ابوك. مش ممكن يا ماما. عمي عمره ما كره بابا زي ما انت متصوره، بالعكس دول كانوا اصدقاء. العلاقه بينهم طول عمرها علاقه مثاليه، اصدقاء يا ماما. ده في الظاهر بس، انما الحقيقه غير كده. اي حقيقه دي اللي ممكن تستخبى سنين وسنين. وحقيقه عمك لسه ما عرفتهاش؟ عمك المجرم القديم ابو ايدين مليانه بالدم. الشك عمره ما كان اسلوب يا ماما. في سر تاني انت ما تعرفوش. هو اخر الاسرار دي. في سنه من السنين عمك خسر خساره كبيره، لدرجه انه ما لقاش اي حل غير انه يبيع ارضه. لكن ابوك عرف. اول ما عرف راح واقف جنبه، دفع له كل الديون التقيله اللي عليه، دفع له كل حاجه من غير ما يتكلم او يقول اي حاجه. انا عارف شهامه بابا. ومرت الايام والشهور والسنين وعمك احواله بتتحسن كل يوم، ومن ساعتها ما دفعش. قصدك ان عمي حب يتخلص من الدين التقيل علشان كده فكر انه... ايوه. لا مستحيل. المسألة انك سيئة الظن بعمي. المسألة انك مصمم على حسن الظن بعمك. ما اقدرش اظن في عمي شيء تاني. التحريات اكدت ان اخر حاجة قالها ابوك انه رايح يقابل عمك. لكن اتضح ان عمي كان في رحلة للبحر الاحمر وكان فيه ناس معاه. طول عمره بيقتل وهو بعيد عن مكان الجريمة. كلام زي الاساطير مفيش اي دليل عليه. ماما قولي لي انت ليه بتكرهي عمي؟ قلبي. في ايه يا عيسى؟ موضوع ايه اللي عاوز تكلمني فيه؟ في ايه يا عيسى؟ سميحة، انا عاوز اسألك سؤال وتجاوبيني عليه بكل صراحة. انا عمري خبيت عنك حاجة يا عيسى. سميحة، هو بابا وعمي كانت علاقتهم ببعض شكلها ايه؟ شكلها ايه؟ تقصد ايه؟ يعني علاقتهم ببعض كإخوات، يعني ايه اللي كنت بتلاحظيه وبتحسيه من معاملتهم لبعض؟ كانوا اخوات يا عيسى. ايوه انا عارف، لكن كانوا اصحاب. كانوا اخوات واصحاب. يعني ما حصلش بينهم خلافات؟ عمرك سمعت عن اخوات ما اختلفوش؟ ايوه بس الصداقة ازاي يختلفوا وبرضه يكونوا اصدقاء؟ اي اتنين اصدقاء وباقيين على بعض اي خلافات بينهم بتزول مهما كانت كبيرة. انت متأكدة انهم كانوا باقيين على بعض؟ ايه الاسئلة الغريبة دي يا عيسى؟ كأنك واحد غريب وبيسأل عن ناس ما يعرفش عنهم اي حاجة. اعذريني يا سميحة. انا فعلا هعذرك لاننا اصدقاء وباقيين على بعض، بس من حقي اعرف ايه سبب الاسئلة اللي وجهتها لي. ايه معناها يا عيسى؟ ما تفهمنيش غلط يا سميحة. اسئلتك ليها معاني كبيرة. ايه اللي بتفكر فيه يا عيسى؟ انا بدور على الحقيقة. عندنا؟ بتدور على الحقيقة عندنا؟ انا بسألك علشان اخد منك كل دليل قوي علشان اواجه بيه كل اللي بيسأل. مين اللي بيسأل يا عيسى؟ سميحة، احنا اصدقاء وهنفضل اصدقاء وباقيين على بعض. ده الشيء اللي محدش فينا يقدر يهرب منه. يبقى ليا عندك طلب ارجوكي تنفذيه. اطلب يا عيسى. تنسي اي ظنون ممكن تحسيها بالنسبة لي وتنسي كل سؤال سألتهولك وتعتبريني إنسان في لحظة ضعف غريب بيدور على أشياء يتعلق فيها علشان يخرج من الدوامة.
الو، مساء الخير. اهلا يا سريرة، ازيك؟ اهلا يا عنايات. هو محمود عندك؟ لا، محمود مش هنا دلوقتي. طب من فضلك لما يوصل او يتكلم خليه يتصل بينا. ولا اقول لك خليه منوعات الراديو عشان حصريات عاوزين نشوف درامية. شوية حاجات. طبعا حاضر، هقول له. مع السلامة. اتفضل. هو عيسى لسه مرجعش ولا ايه؟ زمانه جاي. اتفضل. وادي قاعدة. خير يا سريرة؟ شوف يا محمود، انا عارفه انك انت وشيخون اخوات واصحاب، عشان كده ما فيش شك ان مصلحته تهمك. طبعا. بس ايه الحكاية؟ انا عاوزه حقوق شيخون. حقوقه؟ من مين؟ منك انت. ايه مني؟ يعني ايه اللي تقصديه يا سريرة؟ الدين اللي عليك. الدين اللي عليا؟ اي دين؟ اللي دفعه لك شيخون في ورطتك. تقصد الفلوس اللي دفعها لي ساعة ما كنت؟ ايوه، وما دفعتهاش. مين اللي قالك اني ما دفعتش؟ انا دفعتهم لشيخون. شيخون ما قاليش. قالك اني ما دفعتش؟ انا عارفه من غير ما يقول لي. تبقى معلوماتك مش صحيحة، لاني دفعت له كل الفلوس اللي دفعها لي. ايه دليلك على كده؟ كلمتي. ايه الاثبات الرسمي؟ انا عمري ما اتعاملت مع شيخون باي مستندات، عمرنا ما تعاملنا باي تعامل رسمي مع بعض. في الظروف اللي انا فيها من حق اني ما صدقش. وانا لنفس الظروف من حقي اني اكذب اي حد يقول ان انا عملت حاجة ما عملتهاش. تمام يا فندم. في واحدة ست بره عاوزة تقابل سيادتك يا فندم. ما قالتش مين؟ حرم شيخون بيه يا فندم. خليها تتفضل. حاضر. اهلا يا هانم، اتفضلي. متشكرة. حضرتك تشربي ايه؟ لا، متشكرة. هما كلمتين وماشي على طول. خير يا هانم، في حاجة استجدت ولا ايه؟ ايوه، انا تأكدت من الشخص اللي بشك فيه وجيت ابلغ عنه. كده. مين هو يعني؟ محمود محرم، اخو جوزي. محمود بيه محرم، اخو شيخون بيه؟ مفاجأة مش كده؟ فعلا مفاجأة كبيرة بصراحة. دي اخر حاجة ممكن نتوقعها او نحطها في حساباتنا. غريبة، يعني كان ممكن محدش يكشف حقيقته ويفضل بعيد عن ايد العدالة. سريرة هانم، حضرتك فاكرة أقوالك اللي قلتيها في التحقيق؟ أيوة، فاكراها كويس؟ أنا فاهمة سيادتك تقصد إيه. أنت قررتي إن مفيش حد معين بتشك فيه. ده صحيح. ودلوقتي بتؤكدي اكتشافك للجاني بكل تحديد، بتتهمي أخو المجني عليه. ده إذا افترضنا إنه مجني عليه فعلا. أنا متأكدة إن جوزي مجني عليه. باتهامك لأخوه القضية بتاخد خط محدد وخطير. يعني البلاغ عن اختفاء شيخون بيه محرم اتحول إلى بلاغ عن جريمة وقعت وحصل بسببها الاختفاء. والأخطر من كده إن المجرم المسؤول عن الجريمة دي معروف ومحدد من وجهة نظر حضرتك. كل ده صحيح. يمكن الاعتبارات العائلية هي اللي خلتني ما قلتش كل حاجة، واديني قلتها، ولازم تقبضوا على المجرم. قصد حضرتك نستدعيه للتحقيق. المهم إن العدالة تاخد مجراها. ايوه، بس مش بالسهوله اللي حضرتك فاكراها دي. اذا كنت عرفتوا المجرم. المهم نعرف الجريمه، قتل، اغتيال، خطف. المهم نعرف ايه هي الجريمه. ايه اللي عملتيه ده يا ماما؟ ايه اللي خليكي تعملي كده؟ دم ابوك ما يطلعش حاضر يا عيسى. دمه؟ زي ما تكوني شفت الجثه بعينيكي وتاكدتي من دمها. اي دم ده اللي بتتكلمي عليه؟ دم ابوك اللي اتقتل. يعني متاكده ان بابا مش عايش؟ لو كان عايش كان هيعمل المستحيل عشان نتصل بيه ونعرف اخباره. ليه تتهم يا عمي؟ ليه؟ عمك هو القاتل. عمي ما قتلش بابا، ما قتلوش. امال مين اللي قتل ابوك؟ حتى لو كان بابا حصل له كده،
لكن عمي انت بتدافع عنه عشان بتحبه. انا بحبه صحيح، لاني عارف انه بيحب بابا. انت ما دخلتش جواهم عشان تحكم. انت عارفه عملت ايه دلوقتي يا ماما؟ عارفه عملت ايه؟ قطعت الخيط اللي بيربطنا ببيت عمي. عيله واحده ملهاش غير فرعين، كسرتيهم دلوقتي يا ماما. اسمح لي اولا اسالك، ايه هي الصفه اللي استدعتوني بيها؟ شاهد ولا متهم؟ اي معلومه توصل للحقيقه مش ممكن نسيبها. يعني متهم ولا شاهد؟ محمود بيه، اظن يهمك اننا نوصل للاسباب اللي ادت لاختفاء اخوك. انا حريص على كده اكتر من اي مخلوق يعرف شيخون. يعني اكتر من زوجته مثلا؟ ده اخويا، افضله عليا كتير، هو اللي مربيني رغم ان مفيش بينا فرق كبير في السن. اي اخين في الدنيا ممكن يختلفوا. ايوه، يستحسن ندخل كده على طول في الاستجواب. ده شغلنا يا سيد محمود. عظيم. عاوزين تعرفوا ليه اختلفت مع اخويا شيخون؟ لانه في الوقت اللي اختلفت معاه فيه كان اناني. ليه؟ انا مش بشتم اخويا او بجرحه، خصوصا وهو مش موجود الوقت، لكن دي الكلمه اللي قلتها له لما اختلفنا. ليه كان اناني؟ كان يحب ان كل شيء كويس ينسب اليه لوحده. سد عليا الطريق اكتر من مره بحجه انه بيخاف عليا وخبرته اكبر من خبرتي. كتير بيقولوا ان الخلاف ده ادى الى كراهيه بينكم. محدش يعرف تفاصيل اللي بيني وبين اخويا. كنت بتكرهه؟ مفيش اخ بيكره اخوه زي ما يكره الغريب. اكتر من مره كان في بينكم قطيعه. لكن كنا بنتقابل وبننسى اللي حصل. كنتوا دايما بتتقابلوا بره البيت، لكن في البيت لا. انا اللي ما كنتش بحب اروح له البيت. انت ولا هو؟ انا فاهم تقصد ايه. تقصد ان اخويا ما كانش بيرحب ان ادخل بيته. بالعكس، شيخون اذكى من كده. شيخون ساعدني كتير وسدد لي ديون كبيره كانت عليا. والديون دي؟ عارف انك هتسالني، ومع ذلك هكرر الاجابه على السؤال ده. الديون اللي كانت عليا لشيخون سددتها له بالمليم. طيب دي كانت المره الوحيده؟ اي مليم دفعهولي خده بعد كده. محمود بيه، انت بتعود تسافر البحر الاحمر كتير؟ كل ما كان في ضروره تستدعي اني اسافر. وكان في ضروره علشان تسافر المره الاخيره دي؟ قصدك تقول ايه؟ تقول اني قتلت اخويا يوم ما سافرت البحر الاحمر؟ انا ما وصلتش لاتهامك بالتهمه دي. تفتكر ايه سر اختفاء شيخون محرم؟ ده السؤال الوحيد اللي محدش يعرف اجابته غير شيخون. مفيش اي معلومات تحب تساعدنا بيها؟ طبعا فيه. ممكن تقولها؟ دلوقتي ممكن اقولها. اتفضل. اخويا شيخون جاله اكتر من جواب تهديد بالقتل. امتى؟ الصيف اللي فات. وبعدين؟ ما حصلش حاجه. ما عملش اي اجراء؟ رفض انه يبلغ اي جهه مسؤوله. رفض؟ خاف ان الموضوع يثار على صفحات الجرايد، واعتبر ان دي فضيحه تاثر على اسمه وسمعته. وليه المعلومات دي ما قلتها ليش قبل كده؟ لاني وعدته ان محدش هيعرف بالموضوع ده. ودلوقتي؟ دلوقتي باكد اللي اكدته سريره هانم مرات اخويا. انا باكد ان اختفاء شيخون وراه جريمه خطيره. سميحة، أنا مش عارف أقولك إيه. سميحة، أنت ليه بتهربي مني؟ ليه مش عاوزة تقابليني أو حتى تشوفيني؟ أنا دلوقتي بنت المتهم، وأنت ابن المجني عليه. سميحة، أنا في نظرك وفي نظر مامتك وفي نظر كل الناس بنت القاتل المجرم اللي قتل أبوك. اسكتي. مش دي الحقيقة؟ تقدر تنكرها؟ هتقدر تنساها؟ هتكون سعيد وانت معايا وابوك غايب ملوش وجود؟ أنا بحبك يا سميحة، بحبك. سميحة سميحة سميحة. الو، عمي. عمك؟ اهلا يا عمي. عيسى، انا عاوزك دلوقتي حالا. هستناك في النادي. حاضر يا عمي، حاضر. مع السلامة.
كان عاوزك ليه؟ عاوزني قبله؟ ليه؟ معرفش. ما تسألش عنه، ما تروحلوش. ازاي بس يا ماما؟ اسمع كلامي، مفيش اي كلام بينك وبينه دلوقتي، يبقى عاوزك ليه؟ انت ليه بتتكلمي عنه كأنه انسان غريب؟ اسمع كلامي يا ابني، اصبر بس لحد ما يخلصوا تحقيق ويتعرف السر ونعرف اللي حصل لابوك. التحقيق هيستمر وقت طويل، هيفضل شغال طول ما بابا غايب. انت ليه بتزود همي؟ انا هنزل اقابل عمي. مادام مصمم خلاص بلاش تقابله في البيت. يعني ايه؟ هو عاوزني اروح له مخصوص علشان يقتلني؟ ما تشربش عندهم حاجه يا ماما. طوعني يا ابني. انا هقابله في النادي. تعال، اوعى يورطك معاه. يورطني؟ هيطلب منك فلوس. عمي مش محتاج. اسمعني، هيعرض عليك مشاريع. هو فاضل المشاريع ولا التحقيقات؟ انا خايفه عليك يا ابني، خايفه عليك. انا خايف. تحت امرك يا عمي. اظن كانت مفاجأة بالنسبة لك. فعلا ما كنتش متوقع ان حضرتك هتطلبني. غلطان، ده انا اللي مربيك يا عيسى. انا في الحقيقة ما كنتش متصور ازاي هقدر اواجه حضرتك بعد اللي حصل. انت مالكش ذنب. ايوه، لكن انا مفيش داعي تلزم نفسك اكتر من اللزوم. انا حبيت اشوفك عشان اكد لك على حاجات مهمة لازم نتفق عليها احنا الاتنين. ايوه. طبعا اللي حصل من والدتك والتصرف الخطير اللي عملته، كل ده اسباب تخليني اكون ناقم على اخويا، لكن ده ما حصلش ومش هيحصل. طبعا يا عم. انا هفضل على ولاء لذكرى اخويا ابوك. ده اللي انا برجوه يا عم. اي واحد في مكاني لا يمكن يفكر انه حتى يبص لكم، واظن من حقي اغضب واعاملكم بمنتهى القسوة، لكن ده مش هيحصل. انا مصر على ان الروابط اللي بينا تفضل موجودة وتستمر. سامعني يا عيسى؟ ايوه يا عم. عاوزك تتذكر دايما ان عمك زي ما انا فاكر دايما انك ابن اخويا. عمي، هو مين اللي كان بيهدد بابا بالقتل؟ ده اللي مفروض انك تعرفه. كرس كل جهدك عشان تعرف مين وليه. بس انا لوحدي مش هقدر، انا محتاج لك معايا يا عمي. يعني قررت تكرس كل جهدك لحل الغاز ملهاش اي تفسير لحد دلوقتي؟ مش فاهم حضرتك تقصد ايه؟ اقصد انك لازم تساعد ابوك حتى وهو غايب. لوحدي؟ مصالح ابوك لازم تمشي، لازم تحل محله في الادارة عشان تكمل وتستمر. الشغل مش لازم يقف ابدا حتى وانت بتدور على ابوك. فعلا انا لازم احل مكان بابا واحافظ على اسمه الكبير. متشكر قوي يا طنط على الدعوة دي. العفو يا ابني، ده انت نورت البيت. نعمل لك ايه بقى مادام سيادتك مشغول وما بتحاولش تيجي بيت عمك؟ على كل حال انت تشكر بنت عمك، لان الاكل ده كله هي اللي عملته بايديها. طبعا يا ستي، ان ما كانتش تتعب لعيسى هتتعب لمين؟ متشكر قوي يا سميحة. ده بيتك يا عيسى. طبعا ما انا اتربيت هنا، اكتر وقتي كنت بقضيه هنا معاكم. انا كان نفسي طنط سريرة تكون معانا. سميحة. ايه يا ماما؟ احنا عيلة واحدة ومش ممكن تقدروا تستغنوا عن بعض. احنا عمرنا ما عملنا فرق، هي اللي طول عمرها. احنا لازم نعذرها يا ماما، غلطة وحصلت، مش معقولة نفضل نحاسب بعض وننسى الود اللي بينا. اذا كان بابا نفسه عذرها وما تخلاش عن عيسى ومصالح عمي شيخون، والفضيحة اللي حصلت وسيرتنا اللي بقت على كل لسان. عنايات، احنا مش بنتخانق دلوقتي. سميحة قصدها اننا ننسى اللي حصل ونبص لقدام. وانا مع سميحة، لازم نبص لقدام يا طنط. مساء الخير يا ماما. مساء الخير. حضرتك سهرانة لحد دلوقتي؟ وانت يعني يهمك؟ ما انت سايبني لوحدي ولا سائل، زي ما تكون بتكره البيت. يا ماما انا
مشغول في الشغل. في حاجات كتير بتاخد وقتي ومش قادر اخلصها. شيخون طول عمره بيخلص كل حاجة في مواعيدها، عمره ما اتأخر ولا سهر بره زي ما انت بتعمل. بابا ساب حاجات كتير وانا لسه ماسك مطرحه وما بقاليش كتير. انت انشغلت في شغل ابوك ونسيت ابوك نفسه. اعذريني يا ماما، اعذريني. ابوك بيطالبنا بالعدل واحنا مشغولين عنه وعاجزين. يا ريت كان في حاجة نعملها بعد اللي عملناه. يا خسارة، ما ورثتش حاجة من ابوك. ما ورثتش غير املاك وبس. ماما، انا قررت اتجوز. انا هتجوز سميحة بنت عمي. انت بتقول ايه؟ هتجوز سميحة بنت عمي. بنت اللي قتل ابوك؟ بنت عمي يا ماما. بتتحداني يا عيسى؟ ابني بيتحداني على حساب دم ابوك؟ يا ماما يا ماما، صدقيني دي ظنون واوهام ملهاش اي اساس. يعني انا اللي طلعت مجنونه؟ ده اللي كنت حاسه بيه وكنت عامله له الف حساب. كنت حاسه انه هيحصل في يوم من الايام زي الموت، مفيش منه اي مفر. ماما اقفي جنبي وبكيلي يا ماما. انا مش امك ماما. ولا انت ابني. شيخون محرم ملوش اولاد، شيخون اتقتل وابنه مات. انا ما متش مت مش محتموت. خلاص كل شيء انتهى بيني وبينك. لا انت ابني ولا انا امك. كل شيء انتهى بيني وبينك. لا هعرفك ولا هتعرفني طول العمر. الجوازة دي لازم تتأجل يا ماما. أنا هقول لعيسى. انت مجنونة؟ ما يهمكيش سمعة ابوكي. وإيه دخل بابا بجوازنا؟ ما هو لو الجواز اتأجل نبقى فعلا بنأكد اتهامات مرات عمك لابوكي، والناس يبقى لها حق تتكلم. انما لما تتجوزي ابن عمك يبقى كل الظنون والاتهامات ملهاش اي اساس، وكل لسان بيتكلم علينا هيخرس ويتأكد ان ابوك اتظلم. ماما، انت بتعملي ايه؟ ايه الشنط دي؟ رايحة فين يا ماما؟ انا مش امك. طيب احسبي اللي تحسبيه، بس اعرف انت رايحة فين. هقعد في البلد، في السرايا الصغيرة اللي كنت بقعد فيها مع شيخون. وازاي تقعدي لوحدك هناك؟ زي ما انا قاعدة لوحدي هنا. يعني مصممة انك تعتبريني ميت؟ اوعى من طريقي. احسن انك سبتها تسافر. انا ما سبتهاش يا عمي، هي اللي صممت ورفضت تسمعني. احسن لها تسافر، دي احسن حاجة عملتها عشان تغير جو وتهدى من الدوامة اللي جواها. يعني هسيبها تعيش لوحدها ازاي بس؟ لحد ما اعصابها تهدى، بس المهم انك تراعيها ولو من بعيد. انا مش فاهم ايه اللي جرالها عمي. انا خلاص اعصابي ما بقتش قادر اتحكم فيها خالص. يبقى يستحسن نأجل موضوع الجواز دلوقتي. لا يا عمي، لا، مش ده اللي انا قصده. انا بحب سميحة، وما دام حضرتك موافق يبقى لازم نتجوز. مبروك يا سميحة. مبروك يا عيسى. الليلة دي أسعد ليلة في حياتي، الليلة اللي طول عمري وأنا بحلم بيها. سميحة، أنا بحبك يا سميحة، بحبك. أهلا
يا ماما، وحشني موت. بقى معقولة؟ أهلا يا بابا، وحشتوني قوي قوي. بقى معقولة هتفتكرينا؟ كفاية عريس. يبقى يا ماما تكسفهاش امال يا عنايات. تعالي اما نقعد احنا نتكلم عن اذنكم. اتفضلي يا طنط. ايوه خليكم انتوا في مجلس الحريم ونقعد احنا نتكلم في المفيد. اهلا يا عم، اتفضل. عامل ايه؟ مبسوط؟ الحمد لله يا عم. الحقيقة أنا قلت أجي عشان ندردش شوية، يمكن نوصل لحل. خير يا عم، بخصوص إيه؟ والدتك وعدها لوحدها كده شيء مش ظريف، على الأقل بالنسبة للناس. فعلا. مش ناوي تروح لها؟ والله أنا عاوز أروح، بس مش عارف هتستقبلني إزاي. ده لو كنت لوحدك. أصل حضرتك أروح أنا وسميحة؟ كلنا نروح لها. إيه ده؟ حضرتك بتتكلم جد؟ ايوه يا عيسى. ده يبقى حل ظريف جدا يا عمي، وبالطريقه دي ممكن كمان نجيبها معانا واحنا راجعين. لا، مش عاوز اقابلهم، مش هقابل حد. انا خلاص ماليش ولاد ولا ليا حد، مش عاوز اقابلهم. يا ست هانم، اخرجوا بره، روحوا قولوا لهم اني مش هقابلهم، مش عاوز اشوفهم. خليهم في بلاويهم وخليني في حالي. حاضر يا ست هانم. هي الدنيا جرالها ايه؟ الناس ليه تبقى وحوش ما تعرفش الرحمة؟ اللي قاتل حقق هدفه، خد الفلوس، فلوس القتيل واداها لبنته. كان ليا ابن ابوه مات غدر، واللي غدر بابوه هو دلوقتي اللي متمرغ في غيره. الوحش بره القفص يا ناس، الوحش بيرقص فوق الجثة، الوحش بره القفص يا ناس. سميحة، الباب يا سميحة، سميحة. الله، ايوه ايوه ايوه. مين؟ بابا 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 بابا. عمي شيخون. تعالى عمي يا حبيبي يا بابا. مالك؟ مالك يا عمي؟ تعالى تعالى ادخل يا بابا. مش قادر يدخل، اسنده يا عيسى. خدي منه العصاية. حاسب لا يقع. اتسند عليا يا بابا، اتسند عليا. اسنده يا عيسى. انا هشيله بابا. انت تعبان، انا هشيلك يا بابا، هشيلك يا حبيبي يا بابا. عمي افتحي اوضه النوم يا سميح. حاضر حاضر. اطلبي الدكتور حالا يا سميح، اوام. الو عمي، امسك اعصابك يا عمي، اسمعني كويس. في ايه يا عيسى؟ عمي، بابا رجع يا عمي. ايه؟ بابا رجع يا عمي. في ايه يا محمود؟ مش ممكن. في ايه؟ شيخون رجع يا عنايات. ايه؟ شيخون رجع. اهلا يا عمي. اهلا يا ماما. هو فين؟ الحمد لله انه رجع، انا قلبي كان حاسس. هو فين؟ عاوز اشوف. لحظة يا عمي ارجوك، بلاش دلوقتي. بلاش دلوقتي ليه؟ الدكتور جوه معاه بيكشف عليه ومش عاوز حد يدخل. حتى انت ما تدخلش؟ مش عاوز اشوف بابا في اي وضع يسبب له احراج. ده ابوك يا ابني، لازم تحضر الكشف عليه. انا كنت عاوز، لكن الدكتور لما قال لي ان اسيبه معاه اعترضت وطلبت ان استنى، لكن بابا شاور لي اسمع كلام الدكتور. غريبة. يمكن مكسوف يا محمود، او جايز مش عاوزه يتخض عليه. وهو عامل ايه؟ ها؟ شكله ازاي؟ شكله
شكله عجز قوي. حسيت انه شخص غريب مهدد، زي ما يكون مش هو بابا. ما قالش حاجة؟ لا. ما قالش كان فين؟ لا. ما فتحش بقه بأي كلمة، حتى العصاية اللي ماسكها ما كانش عاوز يسيبها لي. غريبة. استريح يا عمي، انتظر شوية لما يخرج الدكتور. خير يا دكتور؟ بابا عنده ايه؟ ما عندوش حاجة. ما عندوش حاجة؟ الحمد لله. بس ده كان تعبان قوي. ما عندوش أي مرض، لكن الضعف والشيخوخة سببوا له التعب والإجهاد. والدواء؟ النوم. أيوة، هو محتاج يستريح، ما تحاولوش تتعبوه. ممكن ندخل له؟ دلوقتي هو نايم. تاني؟ محتاج يستريح. ما قالش لحضرتك أي حاجة؟ قال لي إنه محتاج للراحة. يبقى لازم نسيبه، خلوه يستريح. من مصلحتنا انه يستريح علشان يتكلم، علشان يقول ايه اللي حصل وكان غايب فين. بابا، استريحت؟ نمت كويس؟ استريحت يا بابا؟ الحمد لله على سلامتك يا بابا. دلوقتي المفروض تكون استريحت وبقيت احسن. الحمد لله اننا اطمنا عليك. بابا، انت كنت فين يا بابا؟ ايه اللي غيبك المدة الطويلة دي؟ الزمن طويل فات وانت غايب، واحنا مش عارفين رحت فين، وعاجزين مش عارفين نعمل اي حاجة. كنت مسافر برا؟ كنت فين يا بابا؟ بابا، سرحت في ايه؟ ايه اللي بتفكر فيه؟ نعم، حضرتك بتقول حاجة؟ زي ما يكون يتهيألي انك بتتكلم. بابا، كنت فين يا بابا؟ اخر مرة شفتك فيها قبل ما تروح النادي. يومها خرجت بعربيتك ومعاك عبد وسواق، رحت النادي، قعدت ساعة وخرجت بعدها. السواق استعد علشان يمشي بالعربية وروحك البيت زي كل يوم، لكن المرة دي حضرتك قلت له ما يتحركش وما يخرجش من العربية. طلبت منه انه يستناك، والأول مرة تسيبه وتمشي على رجليك. أول مرة تحصل يا بابا. وبعدها اختفيت وما رجعتش، ومحدش عرف حضرتك رحت فين وليه مشيت وليه ما رجعتش. بابا، انت سرحت تاني؟ انت زعلان مني يا بابا؟ انا ما قصرتش في حاجة ابدا، دورت عليك في كل مكان وما وصلتش لحاجة. بابا، ليه ما سألتش على ماما؟ دي ماما فقدت عقلها من حزنها عليك. قالت ان عم محمود غدر بيك، قالت انه قتلك، اتهمته وقالت كده في التحقيق. الناس كلها اتكلمت، قالوا محمود محرم يقتل اخوه شيخون محرم. ازاي ده يحصل مع انهم كانوا اصدقاء؟ بابا، ماما سابت البيت لما عرفت اني هتجوز سميحة بنت عمي. قالت لي ازاي تتجوز بنت اللي قتل ابوك؟ وانا بحب سميحة وهي بتحبني من زمان، وحضرتك عارف كده. انا غلطت في حاجة يا بابا، انا مسكت مطرحك بس كنت عاجز. انا محتاج لك يا بابا، محتاج لك. برضو مش عاوز تكلمني؟ انا هندهلك ماما، هبعت اجيبها علشان تشوفك وتشوفها وتتكلم. نفسي اسمعكوا تتكلموا زي زمان. هبعت اجيبها لك يا بابا. لا، اوعى، سيبوني، مش عاوزة اشوف حد، سيبوني. بابا رجع يا ماما ولازم تشوفيه. انت كذاب، كذابين، بتكذبوا عليا. طيب تعالي وانت تشوفيه، تعالي وارجعي تاني، بس لازم تيجي وتقابلي بابا. تعالي يا ماما، تعالي. بابا، ماما جت يا بابا، جت علشان تشوفك، علشان تعيش معانا ونرجع لأيام زمان. ادخلي يا ماما، تعالي يا ماما. بابا هو يا ماما، رجع. ماما،
بابا. الله، ما بتتكلموش ليه؟ قولوا حاجة. أبويا، أمي، اتكلموا. الله، ليه عينيكم ما بتتحركش؟ ليه نظراتكم ما بتتقابلش؟ هو ده شيخون؟ انتي بتسأليني يا ماما؟ هو ده صاحب الصورة دي؟ ماما، هو ده أبوك؟ هو ده شيخون محرم؟ انتي ايه اللي جرالك يا ماما؟ رد عليها يا بابا، كلمها، اتكلموا، عاتبوا بعض، بصوا لبعض وافرحوا، اضحكوا، عيطوا، اعملوا اي حاجة، بس كلموا بعض زي زمان. الله، رايحة فين يا ماما؟ ايوه، اقعدي جنبه، قربي منه وكلميه. هكلمه، هسأله. بص يا اللي راقد وعينيك مفتوحين، بص، قولي، تقدر تدلني على صاحب الصورة دي؟ ماما، اتكلم، تقدر تدلني على صاحب الصورة؟ بتسألي بابا عن صورته؟ تقدر تطمني على صاحب الصورة؟ كفاية كفاية كفاية، حرام عليكم، كفاية. دلوقتي بس عرفت الحقيقة. مين يدلني على صاحب الصورة دي؟ مين يدلني على صاحب الصورة؟ دلوقتي بس مش عارف مين أمي ومين أبويا، مجهول الأب والأم، على صاحب الصورة، تايه من غير معنى أو دليل. أمي مشيت يا بابا، خرجت علشان تعيش في الذكرى القديمة، هتفضل طول عمرها تسأل عليك وعقلها غالي. انتوا الاتنين بقيتوا بعاد عن بعض، وانا هفضل طول عمري ادور عليكم. انا محتاج لك يا بابا، محتاج لك يا بابا، ما تسيبنيش يا بابا، ما تسيبنيش، وخليك جنبي، خليك جنبي. مش عاوز احس اني يتيم، مش عاوز احس اني يتيم. انا محتاج لك يا بابا، محتاج لك يا بابا. مين يدلني على صاحب الصورة؟ مين يدلني على صاحب الصورة؟ مين يدلني على صاحب الصورة؟